انا عاوزك تجمع كل احلامك وتستعد عشان تنطلق معايا، وده لاننا هندور على كنز الوان بيس. انا محمد صاحب قناه بيتل اوتاكو، وده ملخص الموسم التاسع من وان بيس. لو فاكر ان رحله لوفي والطاقم وصلت لاخرها، استنى بس، اللي جاي مش مجرد معارك، ده اختبار حقيقي لطاقم قبعه القش، اختبار للصداقه، اختبار للقوه وللوعد اللي مستحيل يتكسر. في الموسم ده مش هنشوف بس انقاذ لصديق، احنا هنشوف حرب ضد حكومه العالم نفسها، واحنا داخلين على انس لوبي، المكان اللي الناس بتدخله ما بترجعش منه، المكان اللي هنعرف فيه يعني ايه كلمه نقاتل للعائله اللي اخترناها بايدينا. لو انت جاهز تشوف اقوى لحظات وان بيس، اربط الحزام، لان الموسم التاسع هو الموسم اللي بيغير كل حاجه. لو ما شفتش الاجزاء اللي فاتت من وان بيس فراح شوفها الاول. في الموسم اللي فات شفنا طاقم قبعه القش بعد ما سفينتهم ميري الذهبيه انهارت قدام عينيهم، والطاقم كله كان بيحاول يلاقي حل عشان يصلحها، فبيوصلوا لمدينه ووتر 7 وبيدوروا على النجار عشان يصلح السفينه. لكن فجأة الاتهامات قلبت حياتهم، تم اتهام لوفي وطاقم قبعة القش بالخيانة، وده بسبب اللي روبن عملته. وفي نفس الوقت في واحد غريب اسمه فرانكي سرق فلوسهم، والمدينة كلها اتقلبت ضدهم. وفي وسط كل ده اكتشف الطاقم سر خطير، ان روبن اختفت لانها سلمت نفسها لحكومة العالم، وده عشان تحميهم. وهنا بيظهر السي بي 9، اقوى عملاء سريين عند الحكومة، اللي خطفوا روبن وفرانكي وراحوا باتجاه جزيرة اسمها جزيرة العدالة انس لوبي. وساعتها الطاقم قرر يترك موضوع اصلاح السفينة على جنب، وموضوع فلوسهم اللي اتسرقت على جنب، ويروح ورا روبن عشان ينقذوها حتى لو هيموتوا. وهنا بدأت رحلة المطاردة باستخدام قطار البحر مع الجدة كوكورو عشان يوصلوا لجزيرة انس لوبي. فيا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده، وهل فعلا هيقدروا ينقذوا روبن ولا لا؟ تعالوا بينا نكمل باقي الحكاية. وفعلا عائلة فرانكي بتنقذ سانجي واوسوب، وبياخدوا معهم على المركبة بتاعتهم، وبيقدروا يشوفوا جزيرة انس لوبي من بعيد. وبنعرف ان اسمها جزيرة النهار الدائم، لان الليل ما بيجيش في الجزيرة دي ابدا. وفي نفس الوقت القطار بتاع لوفي بيوصل وبينضم للمركبه بتاعت عائله فرانكي، يعني دلوقتي الكل اجتمع وجاهزين يروحوا انس لوبي. وفي ذلك الوقت داخل انس لوبي بنشوف سباندام رئيس السي بي 9، وهو بيتكلم مع مجموعه من اعضاء السي بي 9 اللي ما شفناهمش قبل كده، واللي هم كومادوري، فوكرو، جابرا، وكلهم واضح انهم اقوياء جدا. نرجع من تاني لوفي، واللي كان هو تشوبر مفكرين ان اوسوب هو فعلا سوا كانج، وانه فعلا صديق اوسوب المقرب، وكانوا منبهرين بالقوه بتاعته، وهم الوحيدين اللي كانوا مصدقين حاجه زي كده. لكن الباقي كانوا متاكدين ان ده اوسوب بس متنكر. المهم سانجي بدأ يتكلم معهم كلهم، وبيقول لهم على اللي بلونه قاله له لما قابله اخر مره، ساعه لما عرف ان روبن بتعمل كل ده لانها مرعوبه من حاجه اسمها نداء الدمار، وده لان نداء الدمار اتعمل على الجزيره بتاعتها، فهي خايفه اللي يحصل لاصدقائها كده. وبعد ما سمعوا الحكي ده من سانجي، عرفوا ليه روبن بتتصرف كده وما بتسمحش ليهم يساعدوها، ولكن بالرغم من كده قرروا ينقذوها غصب عنها. وبعد كده باولي بدأ يشرح لهم الخطه لاقتحام انس لوبي، وعرفهم ان بوابات العداله ما ينفعش يوصلوا ليها الا من خلال برج القانون او المحكمه، وبيقول لهم في بوابتين قبل ما نوصل لبرج القانون او المحكمه. وقال لطاقم قبعه القش خليكم انتوا في البحر شويه على بال لما نفتح البوابه الرئيسيه او البوابه الاماميه، وبعد كده انتم تخشوا علشان تقاتلوا السي بي 9، بحيث نفضلكم الطريق ومش تقاتلوا الا القتالات الضروريه. وهم بيتكلموا بنشوف شكل بوابات العداله، واللي بتكون ضخمه ومرعبه جدا. والجده كوكورو بتقول لهم حاولوا تنقذوا روبن قبل ما تدخل بوابات العداله، لان اي حد بيدخل بوابات العداله مستحيل يخرج منها. وفعلا كلهم بيستعدوا لتنفيذ الخطه، ولكن لوفي ما بيصبرش وبينط من القطار وبيسبق هو. وساعتها لوفي بيستخدم قدراته وبيعدي البوابه الرئيسيه. طبعا المارينز بدأوا يطلقوا عليه النار ويلاحقوه، ولكنه سرعان ما وصل للبوابه الاماميه وبدأ يضرب كل الحراس اللي هناك ولا كانهم قش. وفي الوقت ده عائله فرانكي والنجارين بينفذوا الجزء بتاعهم من الخطه، وبدأوا يهاجموا البوابه الرئيسيه. وطبعا كل ده طاقم قبعه القش مستني في القطار لغايه لما عائله فرانكي والنجارين يفتحوا البوابه الرئيسيه والبوابه الاماميه. اما لوفي اللي كان لسه بيقاتل المارينز عند البوابه الاماميه بعد ما اداهم علقه محترمه، بيزهق منهم وبينط وبيتخطى البوابه الاماميه. وبكده لوفي داخل الجزيره الرئيسيه لانس لوبي وقرب يوصل لبرج القانون او المحكمه. وفي الوقت ده سباندام بيوصل له الاخبار دي كلها، وبيتعصب جامد جدا من طاقم قبعه القش. واثناء ما عائله فرانكي والنجارين كانوا بيقاتلوا المارينز عند البوابه الرئيسيه، كيو وموز اخوات فرانكي بيقدروا يفتحوا البوابه الرئيسيه، وبعد كده بيكونوا فتحوا البوابه الرئيسيه وفضل لهم بس البوابه الاماميه. ولكن لما وصلوا عند البوابه الاماميه بيتفاجئوا ان في عملاقين بينطوا قدامهم، واحد اسمه كاشي والتاني اسمه اويمو، اللي بيقولوا ليهم احنا حراس البوابه دي وممنوع تعدوا منها. ولكن بالرغم من حجم العمالقه الكبير الا ان عائله فرانكي والنجارين ما خافوش وبدأوا يشتبكوا معاهم، بس طبعا ادى شمله حرفيا. وفاضل دقيقتين بس والوقت المتفق عليه علشان طاقم قبعه القش يجي يخلص، فعشان كده لازم يفتحوا البوابه الاماميه قبل ما الوقت يخلص. اما بالنسبه للوفي فتم احاطته ب 10,000 من المارينز. وفي الوقت ده القتال كان لسه مشتعل بين رجاله فرانكي والعملاقين كاشي واويمو، وقرروا كلهم يعملوا هجوم جماعي عليهم وباستخدام احصنه البحر العملاقه، واللي بنعرف ان ده نوع من الاسماك اسمه كينج بول
بيهاجموا بيهم احد العمالقه، وساعتها كيوي وموزو بيشرحوا رجليه، اما بولي بيمسكوا بالحبال بتاعته بيوقعوا بيلزقوا في الحيطه، وساعتها تالستون ولولو بيثبتوه بالمسامير في الحيطه، وده اللي خلى العملاق ايمو يغضب على الاخر واما هاجمهم، ولكنهم بيتفادوا الضربه والضربه بتيجي في وش كاشي، وبكده فاضل واحد بس. نرجع من تاني لوفي اللي كان حرفيا بيدشمل اي حد قدامه وبيقشهم بالشجره كانهم شويه رمل. وفي تلك الاثناء مجموعه السي بي 9 اللي كانت في ووتر 7 بتيجي عند سباندام، وساعتها لوتشي بيقول له خلاص احنا قبضنا على كاتيف لام وروبن. وبكده اصدقاء اعضاء السي بي 9 اجتمعوا مع بعضهم لاول مره من 5 سنين، وساعتها فوكرو بدات تهاجمهم كلهم واحد تلو الاخر، وبنعرف انها بتعمل كده عشان تقيس مستوى القوه بتاعتهم بعد المهمه الاخيره اللي بقى لهم 5 سنين فيها. وخليني اقول لكم قوه كل واحد فيهم. الجندي العادي من المارين قوته 10، اما كاليفا فقوتها بعد المهمه دي بقت 630، وبلونو بقى 820، وكاكو بقى 2200، واخيرا لوتشي قوته 4000. وبنعرف ان فوكرو قوتها 800، اما كوماداري قوته 810 وبلونو 820، اما جبرا في 2180. اما بقى بالنسبه لسباندام فبنعرف ان قوته 9 بس، اضعف منهم كلهم، ولكنه القائد بتاعهم على اي حال. المهم سباندام بيحييهم وبيقول لهم اللي انتوا عملتوه حلو قوي خلال ال5 سنين، اكملت المهمه بتاعتكم بنجاح وقبضت على روبن وكاتي فلام، انا فخور بيكم، وعشان كده عندي ليكم هديه هديها لكم بعدين، بس الاول عاوز اقابل المجرمين اللي قبضت عليهم. وفعلا بيدخلوا ليه روبن وفرانكي، وساعتها سباندام بيقول لفرانكي انا مش مصدق انك لسه عايش بعد حادثه القطر، العالم كله دلوقتي هيعرف مدى الانجاز اللي احنا عملناه بقبضنا عليكم انتوا الاثنين، السلام هيحل في العالم كله. وعلى الجانب الاخر لوفي كان لسه بيضرب كل المارينز اللي بيقابلهم وبيعطيهم علقه محترمه، وحرفيا خلص على عدد كبير منهم، وكان قرب جدا من برج القانون او المحكمه. وداخل برج القانون بنلاقي واحد عنده 3 رؤوس، وبنعرف ان ده رئيس العداله يعني القاضي اللي بيحكم في انس لوبي واللي بيعرف باللي بيحصل، وكان متضايق جدا وارسل 100 وحده من وحدات الكلاب الحارسه عشان تتصدى للقراصنه. نرجع من تاني لعائله فرانكي والنجارين اللي كانوا خلاص قدروا يربطوا العملاق ايمو وباستخدام اسماك الكينج بول، واللي بنعرف ان واحد منهم اسمه سودوم والتاني اسمه جومرو، بيفتحوا كلهم البوابه الاماميه، وبكده تكون ال5 دقائق خلصت وطاقم قبعه القش المفروض يخش باستخدام القطار. ولكن ساعتها لما رجاله المارينز بيشوفوهم قفلوا البوابه الرئيسيه، ودلوقتي هم لازم يتصرفوا، وده اللي خلى زورو يجي له فكره ذكيه جدا، واللي بيخلي الضفدع يوكازونا يكسر السياج بتاع انس لوبي بحس القطر يستعمله للطيران، وقطار البحر بيطير وبيعدي من فوق البوابه الرئيسيه. وفي الوقت ده وحده كلاب الحراسه كانت وصلت لعائله فرانكي والنجارين، واضح انهم اقوياء جدا، وبرضه العملاق ايمو بيستعيد وعيه وبيقوم من تاني عشان يهاجم، ولكن بيتفاجأ ان طاقم قبعه القش بينزل بالقطار في نص ظهره، وطبعا بينام في الارض على طول. وساعتها طاقم قبعه القش بيخرج من القطار وبيقرروا يدوروا على لوفي عشان ينضموا ليه. وساعتها نامي بدات تستخدم عصا الطقس بتاعتها وتعمل سحب كتير في السماء، وبعد كده قامت ضربه السحب دي بكميه من البرق، وده اللي خلى السحب تطلع برق على كل المارينز، وبعد كده كلهم طلعوا يجروا علشان يلحقوا بلوفي، ولكن فجاه بيعترض تراكم وحده الكلاب الحارسه. ومش كده وبس، ده المارينز بيحوطوهم كمان، ولكننا كلنا بنتفاجئ ان بولي بيجي وبيكون راكب على سودوم وبيشدهم بالحبال وبينقذهم من الموقف الصعب اللي هم فيه. وفي نفس الوقت عائله فرانكي كانت راكبه على جمره، وطبعا المارينز كانت بتطارد كائنات الكينج بول، وده اللي خلى باولي وبقيه النجارين يسيبوا طاقم قبعه القش يتولوا قياده سودوم ويروحوا يتصدوا للمارينز. وعلى الجانب الاخر سباندام كان بيشرح الخطه الشريره بتاعته اللي عملها في ووتر 7 طول ال5 سنين اللي فاتوا، وبيقول انا كنت بحاول اخد مخططات تبلتون من ايسبرج، ولكنه كان ذكي جدا وكان بيتعاون مع الحكومه على قد ما يقدر، فما كنتش عارف امسك عليه غلطه، لولا ان لحسن الحظ الاميرال اوكيجي اتصل بيا وقال لي ان روبن وطاقم قبعه القش جايين ووتر 7 واداني صلاحيه استخدام نداء الدمار، فقررت استخدمه ضد روبن واعمل الخطه بتاعتي الخبيثه علشان اخد مخططات السلاح. ودلوقتي انا قبضت على الشخص اللي معاه المخططات والبنت الوحيده في العالم اللي قادره على احياء السلاح. صح يا روبن؟ يالي من جزيره اهارا ارض الشياطين. وده اللي خلى روبن تتذكر ماضيها البغيض وتتصدم، ولكن سباندام بيكمل كلامه قائلا وبيقول لها انت عارفه مين اللي اقتحم جزيره انس لوبي؟ اصدقائك من طاقم قبعه القش، وانت عارفه طبعا ايه اللي هيحصل لهم لما يجوا هنا. روبن بتقول له استنى، مش ده اللي احنا اتفقنا عليه، احنا قلنا بمقابل اني اتعاون معاكم واسلمكم نفسي هتسيبوا اصدقائي في حالهم، ولكن لوتشي قام قايل احنا اتفقنا انهم يغادروا ووتر 7 بسلام. سباندام بيكمل عليه وبيقول بالظبط كده، هم جم انس لوبي بمحض ارادتهم، يبقى من حقنا نقتلهم، وده اللي خلى روبن تقول يا كذاب انت خليت بالاتفاق بتاعنا. فسباندام ضربها في وشها وقام ماسكها من دماغها وقال لها امال انت فاكره ايه يعني؟ هصدق مع مجرمه زيك؟ كلكم هتموتوا هنا. وبعد كده سباندام بيقول لكل الحراس احنا هناخد كاتيفلام لعند بلداون ونيكو روبن لمقر البحريه، وده طبعا بعد ما نعدي من بوابات العداله. ولكن في الوقت ده بلونو بيلاحظ ان سماعه التليفون مفصوله، وده اللي خلاه يتاكد ان اكيد في خطر بس محدش عارف يبلغ، فقرر يتحقق من الامر. وبعد كده كل السبينان قرروا يروحوا يرتاحوا شويه. وفي تلك الاثناء عائله فرانكي وطاقم قبعه القش كانوا بيحرزوا تقدم كبير على ظهر جومر وسودوم وقربوا يوصلوا لبرج القانون. وفي الوقت ده سودوم كان بيتكلم مع تشوبر، وبنعرف ان قال له ان هو واخوه جومرو مستعدين يموتوا في سبيل انهم ينقذوا فرانكي، لان فرانكي انقذهم وهم صغيرين من
الموت محقق، ولكن طاقم قبعة القش بعد ما عرف القصه الجميله دي تفاجئوا ان اوسوب او سوا كينج مش موجود، وده اللي خلاهم يقولوا يا ترى هو راح فين. نرجع من تاني لوفي. المارينز كانوا بيطردوه من كل حته وحرفيا كان عددهم كبير، ولكن لما اتكتروا عليه بيستخدم جمجم الصاروخ وبيطلع فوق برج القانون او المحكمه وبيهرب منهم، ولكن ساعتها بيلاقي ان بلونو بيفتح باب من الهواء وبيجي يعترض طريقه على السطح بتاع برج القانون، وساعتها بلونو بيقول له انا ما توقعتش انك توصل للمسافه دي كلها، الظاهر احنا استهنا بيك، لحد امتى مش هتستسلم؟ لوفي قام قايل له لحد ما اموت. وعلى الجانب الاخر اوسوب كان واقف بيترقب العدو وبيستنى اللحظه المناسبه للتقدم، ولكن فجاه بيلاقي ميه كتير تحت رجله. لما بيبص بيتفاجئ ان دي دموع العملاق اويمو، واللي كان حزين جدا وعمال يقول احنا عار على شعب الباف، شعب العمالقه. وده اللي خلى اوسوب يقول انت بتتكلم عن ايه بالظبط؟ انا عارف شعب الباف، قابلت ناس منهم انا والطاقم بتاعي قبل كده. وساعتها اويمو بدا يحكي له قصته وقام قايل له من 100 سنه فاتت انا وكاشي كنا قراصنه، ولكن في يوم من الايام وفي جزيره معينه رؤساؤنا كانوا بيحتفلوا بهزيمه 2 من وحوش البحر، بس ساعتها بنت صغيره بتيجي وبتسالهم يا ترى مين الوحش الاكبر، وده اللي خلى رؤساؤنا يتخانقوا، وكل واحد منهم يقول الوحش اللي انا اصطدته هو الاكبر. وهما الاثنين بداوا في نزال، كل واحد فيهم حط شرفه على المحك، والنزال بيبدا لما البركان بيثور، وانا وكاشي وبقيه العمالقه سيبناهم على الجزيره دي يتخانقوا، والمفروض بعد ما النزال ده يخلص المنتصر يرجع لقريه الباف. ولكن حتى بعد مرور 50 سنه محدش فيهم رجع، وعشان كده خرجنا ندور عليهم في البحر، ولكن المارينز قبضوا علينا وقالوا لينا قصه غريبه جدا، قالوا ان رؤساؤنا اتقبض عليهم واتحبسوا في سجن الحكومه، قالوا لينا لو انتم عاوزين نحررهم اشتغلوا معانا 100 سنه واحنا هنحررهم، عشان كده انا وكاشف فضلنا نحمي البوابه الاماميه بقالنا 50 سنه ولسه لنا 50 سنه بس ويتم تحرير رؤساؤنا، بس للاسف احنا فشلنا اليوم بسبب طاقم قبعه القش اللي اخترق وفتح البوابه الاماميه. ولكن اوسوب بيقول له اهدى بس هدي اعصابك، احنا قابلنا رؤسائكم دول قبل كده في الرحله بتاعتنا، محاربين الباف العظام دوري وبروغي، واللي كانوا بيخوضوا قتالات متعادله على الجزيره دي لمده 100 سنه، وده اللي خلى اويمو يتصدم لما عرف ان اوسوب وطاقم قبعه القش شافوهم، وساعتها اوسوب قال له الحكومه بتضحك عليك، دوري وبروغي مش محبوسين وبقى اصدقائنا كمان، وده اللي خلى اويمو يفرح جدا. وفي تلك الاثناء طاقم قبعه القش كان قرب يوصل لبرج القانون، لكن احد جنود المارينز بيطلق على سودوم طلقه ناريه في رقبته، اصابته اصابه خطيره جدا وما عادش قادر يتحرك وبيعلى الارض، وده اللي خلى طاقم قبعه القش يركب على الكينج بول الثاني جومارو. اما بقى بالنسبه للوفي بيقول لبلونو هي روبن في المبنى اللي وراك ده، بلونو بيقول له انتم مش عارفين انتوا بتعملوا ايه، انتوا بتقاتلوا حكومه العالم، حكومه العالم منظمه عملاقه وقويه اعضائها اكثر من 170 دوله حوالين العالم كله، اقتحام الجزيره دي يبقى تمرد ضد كل الدول دي، طالما انتم اقتحمتم انس لوبي بقيتم دلوقتي اعداء للعالم كله وفي عداد الموتى، وانتم شفتوا قوه سي بي 9 في قصر شركه جالي. ولكن لوفي مش بيهتم وبينطلق بكل سرعته وبيضرب بلون ضربه قويه جدا بالطياره بعيد، بالرغم من انه كان مستخدم قوه الجسد الحديدي، وده اللي خلاه يتصدم. ولما بيستخدم الانتقال الاني لوفي بيقدر يحدد مكانه وبيضربه ضربه قويه جدا حرفيا دشمله، وقام قايل له عالم او حكومه او بطيخ ماليش دعوه، انا عاوز ارجع روبن. نرجع من تاني لطاقم قبعه القش. الجده كاكورو بتتصل بنامي بتقول لها في حاجه مهمه نسيت اقولها لكم، لما توصلوا للمحكمه او برج القانون مش هتعرفوا توصلوا لبوابات العداله اللي المفروض روبن عندها غير لما تفتحوا الجسر، وعشان تفتحوا الجسر المحكمه فيها برجين، كل برج فيه رافعه هتنزل الجسر، ولما تسحبوا الجسر هينزل وهيوصل بين برج القانون وبوابات العداله. وفي نفس الوقت ده تشيمني بتقول لنامي خلي بالك انا شفت لوفي بيقاتل على السطح بتاع المحكمه، وساعتها عائله فرانكي بتقول لقبعه القش روح انتوا انضموا للوفي واحنا هننزل رافعتين بتاع الجسر، لكن هم ماشيين بيتموا مهاجمه جومارو بقوه حديديه كبيره جدا، وده اللي خلاه يتصاب. وعلى الجانب الاخر النجارين بتوع شركه جالي كانوا بيواجهوا وقت عصيب جدا ويعتبروا في اعداد الموتى، واللي زاد الطين بله ان العملاقين كاشي واويمو بينضموا للقتال، وده اللي خلى المارينز يفرحوا، ولكنهم بيتفاجئوا ان العمالقه بتهاجمهم هم وبيقولوا ليهم احنا هنتعاون مع طاقم قبعه القش عشان تبقوا تخدعونا كويس. وطبعا اوسوب هو اللي كان بيقود كاشي واويمو. وفي الوقت ده بنشوف الهديه اللي سباندام جابها للسي بي 9 اللي كانوا في ووتر 7، وبنعرف ان جاب لهم فاكهه شيطان وتحديدا لكاليفا وكاكو، وطبعا لو اكلوها هيبقى عندهم قدرات خارقه زي الباقي، وفعلا بياكلوها بيكون طعمها وحش جدا ولكنها بتديهم قوه جباره. نرجع من تاني لوفي اللي بلونو بيدرك انه استخف بيه وبدا يهاجمه بكل قوته، ولكن لوفي كان بيتفادى هجماته، وده اللي خلى بلونو يفتح باب من الارض ويدخل فيه ويشد لوفي من رجليه ويثبته، وبعد كده بيطلع له من تاني وبيقطع له وشه وبيضربه ضربه قويه جدا. اما بالنسبه لطاقم قبعه القش فكان هينزل من على جومرو خلاص ويشتبك مع العدو، ولكن جومرو بيقول لهم عن طريقه شوبر استنوا انا مش هستسلم، انا هنطلق باقصى سرعتي، وفعلا بيعمل كده، ولكنه للاسف كان عمال يتخبط في المباني، وده لاننا بنعرف انه فقد بصره في الهجوم الاخير، ولكنه بيبذل اقصى ما في وسعه علشان ينقذ فرانكي، وفي النهايه بيقدر يوصل طاقم قبعه القش لبرج القانون او المحكمه بسلام، ولكن طبعا بيفقد الوعي. وفي الوقت ده بنشوف سباندام في المكتب بتاعه بيتكلم مع الفيل بتاعه واللي اسمه فانكي فريد، وبيقول له شايف التليفون الذهبي اللي معايا ده لو ضغطت عليه نداء الدمار هيتفعل واي مكان هستعمله فيه
هيتمسح من على الوجود. وبنعرف ان الاميرال اوكيجي سايب التليفون ده الدمار ده معاه بشكل مؤقت وهياخده مني تاني لانه بتاعه اصلا. ولكن في الوقت ده احد الجنود بيجي لسباندم وبيقول له في تليفون طارئ لازم ترد عليه عشان يقول لك اخر الاخبار. وساعتها سباندم بيلاحظ ان سماعه التليفون في مكتبه مرفوعه، عشان كده محدش عارف يتواصل معاه، فقرر يرد على التليفون الطارئ قدام فرانكي وروبن، ظنا ان جنوده هيقولوا له احنا قتلنا طاقم قبعه القش فيحرق قلب روبن لما تسمع كده. ولكنه لما رد على التليفون اتلاقى الجندي بيقول له طاقم قبعه القش دلوقتي وصلوا عند المحكمه وخلصوا على كل الجنود اللي في طريقهم. وفعلا في الوقت ده زورو كان فتح البوابات بتاعه المحكمه ودخلوا جوه المحكمه هو طاقم قبعه القش. اما عائله فرانكي فانقسمت لفريقين، كل واحد منهم هينزل الرافعه بتاعه كل برج. وطبعا سباندم كان هيعمل على نفسه لما عرف الاخبار دي والخسائر الفادحه اللي انس لوبي خسرتها. نرجع من تاني لوفي اللي بنعرف ان قدر يتفادى الهجوم الاخير، ومش كده وبس، ده رجع وشه لمكانه الطبيعي كمان. وطبعا بلونه كان غضبان وهو بيهاجمه بكل قوته، ولكن لوفي كان بيتفاداه بكل سهوله. ومش كده وبس، ده بيصد ضرباته كمان كانها لا شيء. وطبعا بلونه مش مصدق حاجه زي كده. وساعتها لوفي بيقول له انا قررت اتدرب وابقى اقوى عشان اقدر احمي اصدقائي، وجا الوقت اللي انا اوريك نتيجه التدريب ده. فجاه كلنا بنتفاجئ ان لوفي جسمه بيسخن وبيبقى احمر وبيقول المستوى الثاني. وفي الوقت ده زورو كان بيدشمل الجنود حرفيا داخل المحكمه. وساعتها القاضي واللي اسمه كيربيروس بيقول لهم هيتم الحكم عليكم بالاعدام، ولكن زورو بيستخدم هجوم الشيطان الساحر وبيخلص على كل اللي قدامه وبيكملوا في طريقهم للسطح عشان يقابلوا لوفي. وساعتها كيربيروس بيقول لهم مش هسمح لكم بالتقدم، ولكن عائله فرانكي بتمسكه وبتشده عشان تسمح لقبعه القش بالاستمرار. نرجع من تاني لوفي اللي كان جسمه حرفيا عامل زي الحله اللي بتغلي وبيقف وبيستعد للهجوم. وبلونه بيقول له كده كده هتفادى الهجوم بتاعك، لكنه بيتفاجئ ان لوفي بيضربه بسرعه البرق. حرفيا قوته بقت مجنونه، مش مدي لبلونه فرصه يتنفس، بيستخدم الانتقال الاني والطيران في نفس الوقت. وبلونه ما كانش مصدق ان في حد بالقوه دي، يا الله. وده اللي خلاه يستخدم فكه الباب وفضل مستخبي داخل الباب وعمال يقول هو ازاي قدر يستخدم الانتقال الاني والطيران، دي حاجه تبع القوى السته مستحيل حد يقدر يتقنها. وبيكرر يوم من تاني ويهاجم لوفي، وفعلا بيجي من وراه، ولكن لوفي بيتفادى الهجوم. وقام قايل له انا اتعلمت الطيران منكم لما شفتكم بتركلوا الارض 10 مرات في شركه جالي. وبيستعد للقضاء على بلونو بيقول مش مشكله انا اصد الضربه بتاعته باستخدام الجسد الحديدي. وساعتها لوفي بيضربه بجمجم بازوكا وبيطيره بعيد جدا. في البدايه لوفي فكر ان ما تاثرش وقام قايل له خلاص هوريك المستوى اللي بعد كده، ولكن ما كملش الكلمه الا وتلاقي بلونو وقع من طوله. حقا لوفي قوته جباره، ولكن طبعا القتال ده تعبه. وفي تلك الاثناء بنعرف ان اوسو منجرين شركه جالي ركبوا على العملاقين ايوما وكاشي. وفي الوقت ده عائله فرانكي كانت بتواجه صعوبه انها تطلع على البرج عشان تسحب الجسر. اما بالنسبه للضفدع ياكوزونا فكان واقف قدام المحكمه عشان ما يخليش اي حد يخش. وفي الوقت ده سباندام كان غضبان على الاخر وبيقول يلا ناخد روبن وفرانكي ونعدي من بوابات العداله، لو عديناها اصدقائهم مش هيعرفوا يرجعوهم تاني. وبرضه استدعوا ستيبينان في الحال. اما بقى لوفي فواقف فوق اعلى قمه في المحكمه وقام قايل يا روبن انا جيت عشان اساعدك، وصوته زلزل المكان كله. وطبعا سباندام والكل اترعب، وده اللي خلى سباندام يقول ازاي مش بلونه المفروض بيقاتل لوفي. ولما راح يبص على بلونه اتلاقى نايم على الارض زي الفسيخه، وقعد يقول ازاي عضو السي بي 9 قوته 800 يتهزم. وقام قايل للجنود استدعى بسرعه بقيه السي بي 9. وفي الوقت ده فرانك بيقول لروبن ما تقلقيش انا عندي خطه عشان اخليك تتكلمي مع لوفي. وساعتها سباندام بيتصدم لما بيلاقي فرانك بينفخ جسمه على الاخر كانه هينفجر. وفرانك قام قايل له طالما انا كده كده ميت هفجر نفسي، واي حد في قطر 3 كيلو هيموت. وطبعا الكل اترعب وطلع يجروا. وساعتها فرانك بيمسك روبن وبينطلق زي الصاروخ للبلكونه اللي في المكان. وساعتها لوفي بيقدر يشوف روبن وكان لسه هينط عندها باستخدام المطاط، ولكنها بتقول له استنى مش انا قلت لكم ما تجوش ورايا تاني واني مش هرجع لكم؟ مش هو ده اللي انا عاوزاه، انا عاوز اموت. وطبعا لوفي بيتصدم وفرانك بيقول لها ليه بتقولي الكلام ده؟ لكن اعضاء السبينان بيجوا وبيضربوه وكلهم بيتجمعوا بيقفوا جنب روبن. وطبعا سباندام كان فرحان جدا. اما بقى داخل المحكمه فالكل كان بيعاني حرفيا ومش عارفين يفتحوا الجسر، خصوصا بسبب الجنود اللي ماسكين كور حديديه. وبنعرف ان دول مجرمين محكوم عليهم بالاعدام، ولكنهم بيقاتلوا قبل تنفيذ حكمهم عشان يخلوا اي حد يموت معاهم طالما هم كده كده ميتين واسمهم المذنبون. وحتى الضفدع يوكوزونا ما عادش قادر يوقف الجنود لولا ان في اخر لحظه اويوما وكاشي بيجوا وبيساعدوه ان اي حد ما يخشش، بحس ان العدد ما يزيدش داخل المحكمه على اصدقائهم. اما بقى طاقم قبعه القش فزورو قرر يستخدم اسلوب هجوم جديد بحس كلهم يطلعوا على السطح من غير ما يقاتلوا حد من المارينز. وفعلا بيطلعوا كلهم عند لوفي على السطح، وحتى اوسو بكاشي بيرفعوا رفعه قويه جدا في السماء عشان يطلع على السطح. وساعتها روبن بتصدم لما بتلاقي كل اصدقائها جم عشان ينقذوها بالرغم من المخاطر اللي ممكن تحصل لهم، وكانت عماله تعيط. ايوه يا اصدقائي هي دي قوه طاقم قبعه القش اللي مستحيل يتخلى عن صديق له. وساعتها طاقم قبعه القش بيعرف لوفي ان عائله فرانكي بتقاتل دلوقتي علشان تنزل الجسر، بس سباندام بيقول لهم هو انتوا فاكرين نفسكم هتنتصروا؟ اول حاجه انتم هتواجهوا اقوى الناس واللي هم السي بي 9، وغير كده كمان بوابات العداله ما ينفعش قوه بشريه تفتحها
بتاعها، يعني لو عدينا منها مش هتعرفوا تحصلونا. غير كده كمان انا معايا نداء الدمار، لو استعملت الحلزون الذهبي ده هيبقى الجحيم بالنسبه ليكم. ولما روبن شافت الحلزون الذهبي اترعبت وقعدت تقول لسباندام ارجوك ما تعملش كده، انت ما انتش عارف اللي هيحصل. ولكن طبعا سباندام كان بيهددها، فروبن بتقول له لو استعملت نداء الدمار هنا فان سلوبي هيتم ابادتها من على الخريطه. وبنرجع 20 سنه لورا وبنشوف بنت صغيره الاطفال بيتنمروا عليها بسبب فكه الشيطان اللي هي اكلتها، والبنت دي تبقى نيكو روبن اللي كانت عايشه في جزيره اوهارا، جزيره علماء التاريخ. وبنعرف ان روبن ابوها ميت وما سابتها من وهي صغيره وما تعرفش عنها حاجه. اما روبن فكانت شغاله عند اسره بتنظف وبتمسح في مقابل انهم ياكلوها. وفي يوم من الايام كانت رايحه الشجره الكبيره اللي في وسط الجزيره، واول لما دخلتها علماء الاثار بيحتفلوا بيها وبيقولوا لها مبروك انت دلوقتي معاكي دكتوراه وبقيتي عالمه اثار لانك نجحتي في الاختبار، والكل بيهنيها وبالذات الاستاذ بتاع رئيس علماء الاثار واللي اسمه كلوفر. وبنعرف ان الشجره اللي في جزيره اوهارا دي تحتوي على تاريخ العالم كله، عمرها 5000 سنه وتعتبر اقدم مكتبه في التاريخ كله، واسمها شجره المعرفه. ولكن روبن بتقول لكلوفر في جزء من التاريخ مفقود، انا عاوز احل اللغز بتاعه. فبيقول لها اياك تعملي حاجه زي كده. بتقول له ليه؟ لو قرانا بونجليف هنقدر نعرف ايه اللي حصل في القرن الفارغ من التاريخ. فكلوفر بيقول لها انت عارفه ان فك رموز بونجليف تعتبر فعل اجرامي بالنسبه للحكومه. فبتقول له ازاي؟ انا بشوفكم بتحققوا في بونجليف داخل القبو اللي اسفل الشجره. وده اللي خلى كلوفر يتصدم لما عرف انها بتتجسس عليهم، وقام قايل لها صحيح انت عندك العلم الكافي عشان تبقي عالمه اثار، ولكن انت لسه طفله، واحنا عارفين اننا احتمال نتعدم بسبب حاجه زي كده، لان الحكومه حطت قانون من 800 سنه يمنع حاجه زي كده، وفي كتير من العلماء بتوع الاثار فقدوا حياتهم بسبب كده، واحنا في اوهارا الوحيدين في التاريخ اللي نقدر نفك رموز بونجليف، فعشان كده لازم نعمل كده، وانت لسه طفله ما عدتيش تيجي ناحيه القبو تاني عشان ما يتمش اعدامك. وده اللي خلى روبن تمشي وهي زعلانه. وتاني يوم وهي بتتمشى على البحر اتلاقت عملاق متصاب ونايم على الشط وبيكون عطشان ومحتاج ميه، فبتوديه عند بركه عشان يشرب منها. وده اللي خلى العملاق يشكرها، وروبن فضلت قاعده معاه وفضلوا يتكلموا مع بعض وبدأوا يتصاحبوا على بعض. والعملاق كان بيضحك بطريقه غريبه جدا، وساعتها روبن اعجبت بطريقه الضحكه بتاعته. وبنعرف ان اسمه ساول. وبعد 3 ايام روبن بتتصاحب على العملاق ده وبدأ ياكلوا مع بعض، وبيقول لها امال فين باباكي ومامتك؟ فبتقول له ماليش اب، انا ليا ام ولكنها ابحرت وانا صغيره وما جتش تاني. وساعتها ساول بيقول لها انا عاوزك تضحكي بالطريقه بتاعتي لما يحصل اي موقف يزعلك. وفعلا روبن بدأت تقلده في الضحكه. وفي تلك الاثناء بنشوف مجموعه من رجال الحكومه بيقودهم واحد اسمه سبانداين رايحين باتجاه جزيره اوهارا. ولما الليل بيجي بنشوف اوليفيا واللي بنعرف انها ام روبن جايه على الشاطئ ومصابه. وفي الوقت ده وتاني يوم الصبح علماء الاثار بيبلغوا كلوفر ان في سفينه من الحكومه جت على الجزيره وشكلهم كده مش ناويين على خير. وكانت لسه روبن وساول بيتكلموا، فروبن بتحكي لساول عن مامتها اللي منشغله ببحثها عن الاثار. وروبن بتقول له انت عارف ان في 100 سنه من التاريخ مفقوده محدش يعرف عنها حاجه؟ قال لها ايوه عندي فضول اعرف، ولكن الحكومه منع اي حد يعرف عنها اي حاجه، وال100 سنه دول بيلقبوا بالقرن الفارغ. فبتقول له انا مامتي بتبحث في الامر. وده اللي خلى ساول يتصدم، وقام قايل لها هو اسم مامتك ايه؟ فبتقول له اوليفيا، ومن الواضح ان ساول عارفها. وقام قايل لروبن اسمعيني الجزيره دي في خطر، وده لان في سفن جايه تبع الحكومه عشان تخلص على العلماء اللي في الجزيره، فاياك تقولي للحكومه انك عالمه اثار وارجعي البلده دلوقتي لان غالبا امك رجعت. وفعلا بنشوف اوليفيا بتخش شجره المعرفه وبتقابل علماء الاثار واللي بتعتذر ليهم بسبب انها فشلت في المهمه بتاعتها اللي انطلقت فيها من 6 سنوات مع فريق للبحث عن البونجليف، وده بسبب ان المارينز قتلوا كل الفريق ما عدا هي الوحيده اللي قدرت تهرب، وبسببها جزيره اوهارا بقت في خطر. وبتقول لهم اي حد هيتعرف انه عالم اثار في اوهارا هيتم قتله. وساعتها كلوفر بيقول لها للاسف احنا مش هنقدر نهرب ونسيب المكتبه دي اللي تعتبر كنز الثمين للبشريه، وكل العلماء بيبقوا مستعدين للموت وما عندهمش مشكله. وساعتها اوليفيا بتفتح مخزن الاسلحه وبتروح عشان تعطل الحكومه شويه قبل ما يوصلوا لشجره المعرفه. وفي الوقت ده وهي بتجري هي وبنتها روبن بيتقابلوا ما بياخدوش بالهم من بعض. وساعتها روبن بتدخل شجره المعرفه وبتسال كلوفر عن مامتها هل هي جت ولا لا، ولكنه بيكذب عليها وبيقول لها هي ما جتش. وساعتها كلوفر بيقول لها مهما حصل اوعى تقولي لمجموعه الحكومه اللي جايه دي انك عالمه اثار ولا هيقتلوكي. وفي الوقت ده الحكومه فعلا بتدخل عليهم وبتقول لهم اخلوا المكان فورا، المكان ده يعتبر متهم بفك رموز بونجليف. وفي نفس الوقت ده تم اختار جميع سكان الجزيره بالذهاب الى البحر علشان يركبوا سفينه اخلاء ويمشوا من الجزيره، وده اللي خلى السكان يجروا بسرعه لانهم عارف ان الحكومه بتخطط لتدمير الجزيره. اما بقى اوليفيا فكانت اشتبكت مع سبانداين واللي بنعرف ان الرئيس السي بي 9 في الوقت ده، واللي بيقول لها كده كده هيتم تدمير الجزيره دي عشان تكون عبره لاي حد في العالم يفكر ان يبحث في فك رموز بونجليف. وده اللي خلى اوليفيا تتصدم، وطبعا السي بي 9 بتضربها وبتقبض عليها. وفي الوقت ده تم القبض على جميع علماء الاثار استعدادا لقتلهم. وكلوفر كان عمال يقول لروبن بسرعه اركبي سفينه الاخلاء، ولكنها ما كانتش راضيه تسيبه. وساعتها سبانداين والسي بي 9 بيجوا ومعاهم اوليفيا، وروبن بتشوفها ولكنها ما بتعرفش انها مامتها. وبعد
كده بيتم افتعال حريق في شجره المعرفه، وسبانداين بيقول للعلماء انتم هتموتوا كلكم بسبب محاولاتكم لفك رموز البونجوليف. ولكن ساعتها بيجي له تليفون من شيوخ النجوم الخمسه ودول يبقوا قاده العالم. فكلوفر قال له بما ان كده هموت خلينا اكلمهم، لان احنا علماء اوهارا قدرنا نعرف تقريبا ايه اللي حصل في القرن الفارغ من التاريخ. وساعتها فعلا سبانداين خلاه يكلمهم. فشيوخ النجوم الخمسه بيقولوا لكلوفر انت ليه عملت كده، وبحث في امر البونجوليف. بيقول له دي حاجه ملك البشريه كلها مش ملك الحكومه بس. الشيخ بتقول له قراءه البونجوليف ممكن ترجع السلاح العتيق ببلوتون، حتى لو انتم نيتكم سليمه فممكن اي حد يستغلكم ويجبركم تقولوا له ازاي السلاح يرجع. ولكن كلوفر بيقول له احنا تقريبا عرفنا ايه اللي حصل في الماضي ولازم ناخد بالنا من اللي هيحصل. احنا بعد ما فكرنا قعدنا نقول ليه القدماء تعبوا نفسهم وبداوا يكتبوا التاريخ على حجاره قاسيه زي البونجوليف، اكيد في سبب معين. يبقى معنى كده انهم عاوزين يحذروا الاجيال القادمه من حاجه حصلت ليهم، وعلشان كده كتبوها على احجار البونجوليف بحيث الرسائل دي ما تتمسحش ابدا، بدل ما يكتبوها على اوراق وكتب ممكن تضيع او تتحرق. معنى كده ان القدماء كان عندهم عدو، وغالبا ان تم هزيمتهم على ايد العدو ده وبيده من الوجود، وبالتالي فالعدو ده لسه موجود لغايه دلوقتي. وسبحان الله بعد نهايه القرن الفارغ من 800 سنه تم تاسيس حكومه العالم. ما انتوش شايفين ان دي صدفه غريبه؟ يعني معنى كده ان حكومه العالم الحاليه هي العدو اللي اباد القدماء من الوجود، وعشان كده هي مش عاوزانا نبحث في القرن الفارغ. وتم التكتم على الموضوع، وبعد قراءه العديد من البونجوليف عرفنا ان في بلد معينه ومملكه عظيمه، والبلد دي خاصه بالقدماء وتم محو اي معلومات عنها في الوقت الحالي. والظاهر كده ان القدماء عرفوا ان يتم هزيمتهم من قبل الحكومه بتاعه العالم، فعشان كده كتبوا كل حاجه على احجار البونجوليف. ما انتوش شايفين بقى يا شيوخ النجوم الخمسه ان حكومه العالم هي التهديد الحقيقي مش سلاح البلوتون؟ وخايفين جدا اصل حد يعرف مكان مملكه القدماء دي واللي هيبقى فيها مفتاح لغز لحل كل شيء. وده اللي خلى شيوخ النجوم الخمسه يتصدموا لما سمعوا كل الكلام ده، وامر سبانداين ان يطلق النار عليه، ومش كده وبس يفعل نداء الدمار في الحال. وقاموا قايلين اوهارا تعرف اكتر من اللازم، لازم كلهم يموتوا. وساعتها سبانداين بيضغط على الحلزون الذهبي وبيفعل نداء الدمار. وبعد كده سبانداين بيقول للجنود وقفوا اطلاق نار وخلونا نمشي، كده مفيش كائن حي هيفضل موجود على الجزيره دي، ولكننا ناخد اوليفيا معانا عشان نستجوبها. ففي الوقت ده علماء الاثار بيحاولوا ينقذوا كل الكتب اللي في شجره المعرفه قبل ما الحريق يحرقها بالكامل. اما روبن فابتدت تتذكر مامتها وتقول لها استني هو انت مامتي؟ فطبعا اوليفيا كانت خايفه عليها، اصل يتم اتهامها بما انها ابنه مجرمه، فقالت لها لا اكيد انت غلطانه. فروبن قعدت تعيط وقالت لها متاكده انك مش امي؟ على فكره انا بقيت شاطره قوي وكنت مستنياكي طول الوقت ده كله علشان ترجعي، كنت عاوزاكي تمسكي ايديا وتمشي بيا وتفتخري بيا، عشان كده ذاكرت كويس وبقيت عالمه اثار وبقيت اعرف اقرا البونجوليف. وده اللي خلى سبانداين يتصدم. وفي الوقت ده نداء الدمار كان بيدمر كل حاجه في الجزيره حرفيا. فساعتها سبانداين بيقول خلينا نمشي ونسيب روبن ومامتها، ولو روبن جت تركب سفينه الاخلاء هنمنعها بما انها عالمه اثار. وساعتها روبن بتروح لمامتها وبتمسك ايديها وبتحضنها، فمامتها بتقول لها انا فخوره بيكي انك قدرت تقراي البونجوليف، مش اي حد يقدر يعمل كده. وفي الوقت ده العملاق ساول بيجي وبيطلع انه عارف اوليفيا، فاوليفيا بتقول له خد روبن وامشي من الجزيره دي باي ثمن، اما انا فهحاول انقذ الكتب الموجوده في شجره المعرفه. وساعتها اوليفيا بتودع روبن وبتقول لها انا واثقه انك هتبقى عالمه اثار شاطره جدا في المستقبل، بس انا لازم اروح دلوقتي عشان احمي المستقبل. وفعلا ساول بياخدها وبيطلع يجري، فمامتها بتقول لها عيشي يا روبن عيشي مهما كلف الامر. ولكن المارينز بتشوف العملاق ساول وبنعرف انه نائب اميرال سابق في المارينز وكان قلبه طيب، وبينتقد المارينز على انهم بيهاجموا علماء الاثار اللي بيبحثوا في البونجوليف. وساعتها المارينز بيقبضوا على اوليفيا، وساول كان متاكد انها بريئه وراح يتكلم مع القائد بتاعه وبيحاول يقنعه انهم ما ينفعش يقتلوا العلماء، ولكن القائد كان مصمم وبيقول له نفذ الاوامر. وده اللي خلى ساول يحرر اوليفيا من السجن بتاعها وياخد السفينه ويهرب. وبعد كده تم اعتباره متمرد على الحكومه، والحكومه المفروض انها دلوقتي بتطارده. المهم هو بيجري بروبن، المارينز كانوا بيهاجموه، فهو بيحط روبن على الارض وقال له اهرب انتي وروح سفينه الاخلاء، وكان بيحاول يعطل المارينز. ولكن روبن مش راضيه تهرب وتسيب صديقها ساول. وفي الوقت ده علماء الاثار كانوا بيرموا كل الكتب في الميه عشان لو الجزيره اتحرقت الميه تحمي الكتب ومش يحصل لها حاجه. اما بقى ساول فبيقول لروبن اهربي واجري يا روبن، انت نسيتي وصيه امك اللي كانت بتقول لك عيشي مهما كلف الامر. فروبن ساعتها بتشجع نفسها وبتحاول تهرب، ولكن لما وصلت عند سفينه الاخلاء سبانداين بيشوفها وبيأمر الناس ما تركبهاش معاهم لانها علامه اثار. وساعتها روبن بتجري ومش عارفه تروح فين، وده اللي خلى ساول يطلع يجري عشان يساعدها. ولكن الاميرال كوزان اللي تبع نداء الدمار بيهاجموا بالجليد، وبنعرف ان صديق ساول السابق. فساول بيقول له انت عارف ان ده غلط وان احنا كده مش بنعمل الصح، ولكن كوزان بيقول له دي الاوامر. ولكن هما بيتكلموا بيتم تدمير سفينه الاخلاء بالكامل بكل سكان اوهارا اللي فيها، وده اللي خلى كوزان يتصدم. وبنعرف ان دي كانت اوامر نائب الاميرال ساكازوكي، وبيقول عشان نضمن ان المهمه اتنفذت على اكمل وجه وما يكونش في علم اثار وواحد مستخبي في السفينه. فساعتها ساول بيمسك روبن وبيطلع يجري، ولكن ساعتها كوزان بيجمده، وده اللي خلى ساول يقول لروبن اهربي يا روبن اهربي بكل
ما اوتيتي من قوه، انا هموت خلاص. بتقول له اهرب لمين وازاي؟ قال لها البحر واسع وانت اكيد هتقابلي اصدقاء يحبوكي ويحموكي، يلا يا روبن اهربي وما تبصيش وراكي، ولو واجهت وقت صعب اضحكي زي ما انا معلمك. وساعتها ساول بيموت وهو متجمد وبيضحك الضحكه بتاعته، وروبن كانت بتجري وبتعيط. وفي الوقت ده تم تدمير جزيره اوهارا بالكامل. اما روبن لما وصلت للشاطئ فبتلاقي كوزان مستنيها وبيقول لها انا قررت اخليكي تهربي لان عندي فضول اعرف ساول حاول يحميكي ليه، فاحمدي ربنا انك هتعيشي. فبيديها قارب صغير وبيصنع عليه حواف من الجليد توصلها للجزيره اللي بعد كده. وساعتها روبن بتمشي فعلا في البحر وبتضحك الضحكه بتاعت ساول عشان تخفف من على نفسها. وفعلا بعد ما تم تدمير الجزيره بالكامل بنكتشف ان الميه حمت كل الكتب اللي في شجره المعرفه. اما بقى سبانداين فبيعرف الحكومه ان روبن هربت، فالحكومه بتحط عليها مكافاه 79 مليون. وروبن فضلت تهرب وخايفه من كل الناس اللي عاوزين يقبضوا عليها عشان المكافاه. وبعد كده بتلاقي بيت في ست عجوزه قالت لها هتبناكي، ولكن بتتفاجئ انها عامله ليها فخ وجايبه لها الحكومه. فروبن بتطلع تجري وبتروح تعيش مع ناس تانية، ولكن لما الليل بيجي بتلاقيهم بيتكلموا انهم عاوزين يسلموها في مقابل ال 79 مليون. فبتهرب برضه وبتطلع تجري وبتفضل عايشه في الشارع، وراحت تشتغل مع القراصنه واللي كانوا عاوزين يسلموها برضه عشان ياخدوا المكافاه. فبتهرب منهم لغايه لما كبرت وبقى عندها 16 سنه وبتقابل كروكودايل وبتشتغل معاه. نرجع بقى للوقت الحاضر، وروبن بتقول له طاقم قبعه القش من 20 سنه انا حياتي اتدمرت بسبب نداء الدمار، ودلوقتي نداء الدمار بيستهدف اصدقائي اللي انا لقيتهم اخيرا وبكون على طبيعتي معاهم، وكل ما فضلت قاعده معاكم اكتر هتتعرضوا للخطر اكتر لان عدوي هو العالم كله، وعشان كده عملت كل اللي انا عملته ده وعاوز اموت لوحدي. وساعتها سباندام قعد يضحك وبيقول لطاقم قبعه القش ما تحاولوش تعملوا حاجه، شايفين العالم ده عالم حكومه العالم بيضم اكتر من 170 دوله، يعني انتم كده كده هالكين. فلوفي بيقول لاوسوب يا سوا كانج احرق العالم ده، وفعلا اوسوب بيحرق العالم، ومعنى كده ان طاقم قبعه القش بقى رسميا عدو لحكومه العالم، وكل ده علشان ينقذ روبن. لوفي قال لها يا روبن عاوزين نسمعك بتقولي انك عاوزه تعيشي، فروبن بتعيط وبتقول لهم انا عاوزه اعيش، ارجوكم انقذوني واخدوني معاكم. وفي تلك الاثناء نجحت كلا من كيوي وموزو وعائله فرانكي في انزال الرافعتين بتوع الجسر، والجسر فعلا كان بيفتح، ولكن كيربيروس القاضي ذو الثلاث رؤوس قرر يمنع الجسر ان يكتمل، وده اللي خلى باولي وعائله فرانكي هاجموه. وبعد ما قطعوا له هدومه بنكتشف انه 3 اشخاص، 2 صغيرين قاعدين على واحد كبير، وللاسف بيطلقوا النار على الجسر وبيمنعوه من الاكتمال. وبكده طاقم قبعه القش مش هيعرف يوصل لروبن. وفي الوقت ده سباندام قرر يستغل التاخير ده وياخد روبن لبوابات العداله، ولكن ساعتها فرانك بيقول له بص كده دي مخططات سلاح البليتون ودي المخططات الحقيقيه، وبنعرف ان كان مخبيها طول الوقت ده داخل جسده. وساعتها سباندام قاعد يقول له هاتها لي يلا هاتها لي يلا دلوقتي، ولكن فرانك بيقول له المخططات دي ورثها عمال ووتر 7 من جيل لجيل، مستحيل اسلمها لشيطان زيك. وفجاه كلنا بنتفاجئ ان فرانك بيحرق المخططات دي قدام عيون سباندام، وطبعا سباندام كان بيصرخ من الحسره، وسيبينان بيقولوا يعني احنا كده مهمتنا اللي بقالها 5 سنين فشلت. فرانك بيقول لهم بالظبط كده الحل الوحيد عشان ترجعوا سلاح البليتون هي انكم تستجوبوا روبن، وانا واثق ان طاقم قبعه القش هينقذها منكم. وده اللي خلى سباندام يغضب على الاخر وقام موقع فرانكي من البلكونه، وساعتها فرانكي كان هيموت، ولكن نامي بيجي لها اتصال من الجده كوكورو واللي بتقول لها انتوا متاخرتوا ليه كده انا جايه ليكم. وبنتفاجئ ان الجده كوكورو بتقتحم المحكمه بقطار البحر وبتخلص على كيروبيرس القاضي، وفي نفس الوقت لوفي بيمسك كل الطاقم وبينط على القطار، اما فرانكي فالقطار بيلحقه في اخر لحظه وكلهم بيقتحموا المبنى اللي فيه سباندام وروبن. وبنعرف ان المبنى ده هو برج القانون، اما اللي فات ده فكان المحكمه. وفي الوقت ده سباندام بياخد روبن وبيطلع يجري بسرعه عشان يوديها لبوابات العداله. والجدير بالذكر ان روبن مقيده باصفاد حجر البحر، ودي اصفاد بتمنع مستخدمين فكه الشيطان باستخدام القوه بتاعتهم. وكلنا بنتفاجئ ان سباندام بينده على الفيل بتاعه فرانكي فريد واللي بيتحول للسيف بشكل غريب، وده لانه اكل فاكهه شيطان. وساعتها لوتشي قرر يرافق سباندام عشان يحميه، اما بقيه السي 9 فهتتصدى لطاقم قبعه القش. وفي الوقت ده طاقم قبعه القش بينطلق للحاق بروبن، ولكن بيتفاجئ ان فقره بيقول لهم هو انتم رايحين على فين، وبيقول لهم كده كده سباندام ولوتشي واخدين روبن على بوابات العداله، وعشان توصلوا لهم لازم تقضوا علينا احنا اول السي 9. لوفي بيقول له احنا مش محتاجين نحاربكم، احنا محتاجين روبن بس. فبيقول له لازم تحاربونا لان كل واحد مننا معاه مفتاح، والمفتاح ده واحد منه هو المفتاح الحقيقي اللي يفتح اصفاد البحر بتاعت روبن. وعرفهم ان هم 5 مفاتيح وكل عضو معاه مفتاح، وده اللي خلى طاقم قبعه القش يقرروا انهم يتفرقوا وكل واحد منهم يدور على مفتاح من ال5 مفاتيح عشان ما يضيعوش وقت. وفعلا كلهم بينطلقوا، ولكن تشيمني وهي بتجري بتقع في فتحه سريه موجوده في الارض، وكانت بتمشي في ممر سري داخل برج القانون ومش عارفه هي ماشيه فين، ولكن بتسمع صوت سباندام ولوتشي وروبن فبتروح تتتبعهم. وبنعرف ان ده ممر سري لبوابات العداله مستحيل اي حد يعرف طريقه. وساعتها سباندام بيوصل لبوابه بيفتحها باستخدام رقم سري، وبنعرف ان هي دي من خلالها ممكن يوصلوا للكوبري اللي هيخليهم يعدوا بوابات العداله.
العداله. وطبعا كل ده تشيمني والارنوب بتاعها بيراقبوا. وفي تلك الاثناء فرانكي كان بيجري في الممر بتاع المطبخ علشان يدور على الثلاجه بحيث يشحن الطاقه بتاعته بكوكاكولا، ولكن فقره بيعترض طريقه وبيقول له انت رايح على فين. اما نامي فكومودوري بيعترض طريقها، ولكن بالنسبه لاوسوب فبيلاقي غرفه بيفتحها بيكون فيها جبرة نايم على الارض وقدامه مفتاح من المفاتيح الخمسه. وبالنسبه لسانجي فدخل غرفه نوم بناتي وبيلاقي كاليفا بتيجي من وراه وبتقول له ايه رايك نشرب كوبايه شاي، فبيقول لها من عيوني. اما بقى بالنسبه لزورو فهيواجه كاكو، هو بيقول له هات المفتاح اللي معاك. وفي الوقت ده سانجي زي العبيط بيعمل شاي وبيصبه لكاليفا وبيحضر ليها الفطار كمان. اما بالنسبه للوفي كان عمال يدور على روبن ولوتشي ومش لاقيهم، فبيقرر يروح باتجاه بوابات العداله اللي قدامه عن طريق البحر. وعلى الجانب الاخر بنعرف ان كاكو من مستخدمين السيوف زي زورو بالظبط، وهما الاثنين كانوا بيشبكوا مع بعض، وفي الحقيقه مهاراتهم كانت عاليه جدا، وزورو كان بيتصدى لكل ضربات كاكو بكل سهوله. وساعتها كاكو بيطلع للسقف وبيطلق وابل من الهجمات باتجاه زورو، وساعتها زورو بيصدهم وبيقول له ما عنديش وقت قاتلني بكل قوتك. وده اللي خلى كاكو يقول له يبقى جه الوقت اللي اوريك التحول بتاعك الجديد، وبدا يتحول لحيوان كبير جدا. اما بقى اوسوب فكان بيتسحب عشان ياخد المفتاح من جبرة قبل ما يصحى، ولكن لما جه ياخده النحله بتقف على مناخيره وبتقرصه، وكان بيحاول يمسك نفسه عشان ما يعملش صوت. ولما جه ياخد المفتاح مره تانية فجاه ديك بيقف قدامه، فاوسوب بيقول له ابوس ايديك ما تعملش صوت، ولكن الديك مايل له كوكو كوكو. وده اللي خلى جبرة يصحى وقام واخد المفتاح ومهاجم اوسوب، وهو بيقول له تعالى يلا عشان تقاتلني. وبدا يتحول للتحول بتاع فاكهه الشيطان بتاعته، وبنعرف ان اكل فاكهه شيطان الذئب. وطبعا اوسوب ما كانش عارف يعمل ايه، ولكن فجاه بيلاقي السقف بيتكسر وبينزل منه كاكو وزارو، وكاكو التحول بتاعه كان لزرافه. وساعتها جبرة كان عمال بيتريق عليه وبيقول له ده تحول سخيف، وهما الاثنين كانوا عمالين يتخانقوا مع بعض. وفي الوقت ده اوسوب بيلاحظ خزنه فيها اصفاد بحر، فبيقرر ياخد واحد منهم، ولكن بدل ما يرميهم على الاعداء عشان ما يستخدموش فاكهه الشيطان رماها بالغلط على زورو، وده لانه ما قدرش يمسك نفسه من شكل كاكو المضحك وهو متحول لزرافه. ولما كاكو لقاهم كلهم بيتريقوا عليه قام هاجم هجوم قوي جدا قسم المبنى نصين، وبسبب الهجوم ده زورو واوسوب كانوا واقعين فوق بعض، فلما قاموا تفاجئوا انهم مقيدين ببعض باصفاد البحر اللي كانت مع زورو، وده اللي خلاهم يتصدموا. وزورو بيقول لاوسوب دي غلطتك انت. وساعتها كاكو وجبرة قالوا احنا مش عاوزين نقاتل قتال سخيف زي ده، كل واحد مننا لازم يقاتل واحد. فكاكو قام قايل لهم ايه الرقم المكتوب على الاصفاد بتاعتكم، فاوسوب بيقول له 2، ولكن للاسف المفتاح اللي مع جبرة رقم 1 وكاكو رقم 4، فمش هيفتح اصفادهم، وده اللي خلاهم يقرروا يقتلوهم وخلاص. فساعتها تشوبر بيعدي بالصدفه قدام الاوضه بتاعتهم وبيلاقيهم في موقف صعب جدا، فقالوا له بسرعه روح دور على المفتاح رقم 2 علشان نفك الاصفاد بتاعتنا ونعرف نقاتل. اما بقى لوفي فكان لسه بيحاول يروح لبوابات العداله عن طريق البحر، وطبعا بيفشل في كده، وده طبعا لانه ما يعرفش انها بيطرح لها من ممر سري. وفي الوقت ده تشيمني بتشوف لوفي، وطبعا تشوبر في الوقت ده كان بيدور على الشخص اللي معاه المفتاح رقم 2. اما بقى بالنسبه لنامي فحرفيا كوموداري كان عامل منها بطاطس شيبسي، بس هي بتفلت منه في اخر ثانيه وبتطلع تجري. وفي تلك الاثناء سانجي قعد يقول اللي انا بعمله ده العدو بتاعي، ما ينفعش اتساهل معاها، وقام قايل لها هاتي المفتاح بتاعك احسن لك. ولكن ساعتها كاليفا بتضربه ضربه قويه جدا بتطيره بعيد، وبتقول له سانجي لو مكانك ما حطش في دماغي اني بقاتل بنت، انا قاتله محترفه، لو فضلت كده هتموت. وهما الاثنين بداوا يشبكوا مع بعض وحرفيا قوتهم كانت مجنونه، ولكن بالرغم من كده فسانجي ما كانش بيقاتل بجديه، وده اللي خلاها تمسكه وقررت تعمل عليه هجوم غريب جدا. وفي الوقت ده نامي كانت مفكره انها هربت من كومودوري، ولكنه بيجي من وراها وبيمسكها وقرر يقتلها، ولكن في اخر لحظه وقبل ما يقتلها تشوبر بيجي وبيضربه ضربه قويه جدا. فنامي بتقول له شكرا ليك يا تشوبر خلينا نمشي. قال لها طب والمفتاح؟ قالت له انا خدته منه، ولكن للاسف بنكتشف ان المفتاح ده رقم 3 مش 2، وهما الاثنين بيطلعوا يجروا عشان يدوروا على اللي معاه مفتاح رقم 2، ولكن فجاه سانجي بيقع قدامهم وكان شكله غريب جدا، جسمه ناعم زياده عن اللزوم وكأن حد مسح جسمه بصابون وحالته تصعب على الكافر، وده اللي خلى نامي تغضب على الاخر وبتعرف ان خسر قدام كاليفا، وده اللي خلاها تتاكد ان سانجي ما قتلش بجديه عشان هو كان بيقاتل بنت. فبتزعق له وبتقول له ليه كده، فبيقول لها انا اسف بس انا متعود من وانا صغير اني ما ينفعش اضرب بنات. فنامي بتقول له خلاص انا هتصرف معاها وهعلمها الادب. وساعتها نامي بتطلع علشان تواجهها، وتشوبر قرر يتصدى هو الكوموداري وبدا يشتبك معاه. وفي تلك الاثناء تشيمني كانت بتقول للوفي انت ايه اللي وداك البحر، انا لقيت طريق سري يخليك توصل لبوابات العداله، وبتوريه الطريق السري ده، وعرفت ان لاتشي وسباندام اخدوا روبن ودخلوا من الباب ده اللي بيودي على بوابات العداله، ولكن لوفي ما كانش عارف يفتح الباب، ولكن اس فجاه بيقوم قايل المستوى الثالث او جير 3 وحجمه بيكبر جدا، وبضربه واحده بيكسر الباب وبيدخل ورا روبن، ولكن حجمه بيكون صغير جدا، ولكن مع الوقت وهو بيجري حجمه بيرجع طبيعي تاني. اما بقى بالنسبه لنامي فبتدخل الاوضه بتاعت كاليفا، وده في نفس الوقت اللي فرانكي كان بيشتبك مع فقره وحرفيا ما كانش عارف يخلص عليه، وده طبعا بسبب ان لسه ما شحنش طاقه جسمه بالكوكاكولا، وهما الاثنين كانوا عمالين يضربوا بعض في الوش لحد لما دخلوا المطبخ. وفي الوقت ده برضه تشوبر وكومودوري
بيخشوا المطبخ هما كمان، وواضح ان تشوبر كمان كان بيعاني، وده اللي خلاه يحبس كومودوري في الثلاجه. فساعتها فرانك بيقول له يا غبي انا عاوزك تجيب لي 3 ازاز كوكاكولا من الثلاجه. وفي الوقت ده فكره بينهار على فرانكي بالضرب. فساعتها تشوبر بيفتح الثلاجه بسرعه وبيجيب 3 ازاز كوكاكولا وبيديها لفرانكي. وساعتها فرانكي عينه بتحمر وبيبقى مليء بالطاقه، وبيروح عند فكره وبيضربه ضربه قويه جدا بيكسر بيه الحيطه حرفيا وبيدشمله. وساعتها تشوبر بيقول لفرانكي على موضوع زورو واوسب وانهم محتاجين مفتاح رقم 2، ولكن ساعتها فكره بيقوم مره تانية، وده اللي خلى فرانكي يطلع مدفع من كتفه ويضرب عليه صواريخ، والمطارده بتستمر ما بينهم. ولكن ساعتها فكره بيضرب فرانكي وبيطيره خارج الشرفه وبيوقعه في البحر. وساعتها الشلال بدا يسحبهم للاسفل. وعلى الجانب الاخر كومودوري بيخرج من الثلاجه وبيستعد للاشتباك مع تشوبر. وبالنسبه لفرانكي فكل ما يحاول يطلع من الميه فكره بيضربه وبينزله لتحت الميه حرفيا، وكان عمال يبهدل فيه على الاخر، وفرانكي ما كانش عارف يصيبه باي ضرر. وفي اخر مره فرانكي بيقع فيها بيطول ايديه وبيمسك فكره وبيسحبه معاه، وفضل ماسك فيه وقال له لو انت مش عاوز تقع معايا استخدم اسلوب الطيران وطلعنا احنا الاثنين لفوق. وفعلا فكره بدا يعمل كده. وعلى الجانب الاخر زورو واوسب كانوا بيعانوا جدا قدام كاكو وجبرة، وده اللي خلى زورو تجيله فكره عبقريه جدا. اما حول اوسب لسيف وقرر يستخدمه في القتال لحد لما حد يجيب المفتاح ويفكهم عن بعض. نرجع من تاني لفرانكي. فكره حاول يوقعه وهو في الهواء، ولكن فرانكي بيقدر يتفوق عليه وبينزله باتجاه الارض، وحرفيا قرر يضربه اقوى ضربه يقدر يعملها وبيرزعه في الارض وبيدشمل وشه. وكان لسه قتال محتدم ما بين زورو واوسب وكاكو وجبرة، وزورو ما كانش مرتاح جدا في الوضعيه الجديده دي. وفي الوقت ده كومودوري كان بيهاجم تشوبر بالشعر بتاعه، وتشوبر حرفيا كان بيعاني وضرباته ما كانتش بتاثر فيه. وفي نفس الوقت كان خايف يستخدم كره رامبو الجديده لان كده ممكن يكون خطر على جسمه. وكومودوري كان عمال يحرقه بالنار بتاعته، وتشوبر كان متصاب اصابات خطيره جدا، ولكنه بيقوم عشان ينقذ اصدقائه. ولكن كومودوري بيحول شعره الايادي وبيهاجمه وبيصيبه كمان، وتشوبر كان بيجيب دم من كل حته، ولكنه بيقوم مره تانية، ولكن كل ما بيقرب من كومودوري بيضربه ضربات قويه جدا. وساعتها تشوبر قرر يهاجم باقوى هجوم عنده، وفعلا بيهاجم والضربه بتصيب كومودوري، ولكن تشوبر بيغم عليه لانه فقد كل قوته. وساعتها كومودوري كان غضبان جدا وفضل يفعص في راس تشوبر وبيقطعه بضربات قاطعه. وساعتها بنشوف فلاش باك لتشوبر لما كان في جزيره الشتاء، ودكتورينا كانت بتتكلم معاه وبتقول لي ينفع اللي انت عملته ده بسبب انك اخدت كره رامبل زياده عن المسموح بيه، انت تحولت لوحش ودمرت القريه كلها، ما عدتش تعمل كده. نرجع للوقت الحاضر. كومودوري كان عمال يعذب في تشوبر وبيستعد عشان يفجر جسمه، ولكن تشوبر بيتذكر روبن وبيقول مستحيل استسلم، وجسمه بيصغر وبياكل كره رامبل كمان. وهنا كانت الصدمه، تشوبر شكله بدا يتغير بقى شبه الوحش حرفيا. ووحش ايه، لا ده عملاق حرفيا، رعب بمعنى الكلمه. وطبعا كومودوري كان مرعوب، ولما كان بيهاجمه ضرباته ما بتاثرش فيه. ما هذه القوه، ده مش تشوبر اللي احنا عارفينه، لا ده وحش كاسر بمعنى الكلمه. وبعد كده تشوبر ضرب كومودوري ضربه قويه جدا لزقته في الارض. وفي الوقت ده فرانكي كان خلص على فكره واخد المفتاح بتاعه، واللي بنعرف انه رقم 4، وبما ان كومودوري رقم 3 يبقى اكيد المفتاح رقم 2 مع كاليفا. صحيح، هي فين كاليفا؟ كاليفا حرفيا منيمه نامي على الارض ومخليها مش قادره تتحرك، وده باستخدام فقه الشيطان بتاعتها. ولكن نامي بتستجمع قوتها وبتهاجم بعصب برق بتاعتها، وبالرغم ان كاليفا تفادت الهجوم الا انها بتبص بتلاقي في سحابه رعديه فوقيها واللي بتنزل عليها صاعقه، ولكن مفاجاه انها بتحيط نفسها بصابونه كبيره، وبنعرف انها اكلت فاكهه شيطان الفقاعات، وبتحيط نفسها بكميه كبيره جدا من الفقافيع وبقت شبه الخروف، وبتهاجم نامي بالفقاعات. ولما الفقاعات جت في نامي بدات تمتص الطاقه بتاعتها، وبعد كده كاليفا بتضربها جامد، فساعتها نامي هاجمتها ولكنها بتختفي وبتيجي من وراها وبتحسس على رجليها، وبتعمل فيها نفس الاسلوب اللي عملته في سانجي، وبتخلي رجلها ناعمه جدا زي الصابونه بالظبط، وده اللي خلى نامي مش عارفه تقف. نرجع تاني لتشوبر اللي حرفيا كومودوري كان بيطلب منه الرحمه، ولكنه قعد يضرب فيه ضربات متتاليه ومستمره وما سابوش غير لما روحه فرقت جسده. وفي الوقت ده فرانكي بيطلع وبيبص وبيلاقي تشوبر قتل كومودوري وقام راميه ومطيره بعيد لابعد حته في انس لوبي، ولكن المشكله ان تشوبر ما عرفش فرانكي وبيضربه وبينزله على الارض. وبعد كده تشوبر بيتسلق على برج القانون وبيطلع لفوق، وفي تلك الاثناء روبن وهي ماشيه مع سباندام ولوتشي بيسمع صوت حد بيقول روبن انت فين، وده اللي خلى سباندام يتصدم. وفعلا لوفي بيدخل اوضه كده وبيلاقي لوتشي مستنيه، وساعتها لوتشي بيقول له انا مش مصدق انك قدرت توصل لهنا. لوفي بيقول له فين روبن. وعلى الجانب الاخر كاشي واويمو كانوا لسه بيمنعوا جنود المارينز انهم يدخلوا المحكمه، ولكن جنود المارينز اتكتروا عليهم وبدا يضربوهم ويثبتوهم وبينتصروا عليهم وبيخشوا المحكمه، وبكده بولي والنجارين وعائله فرانكي بقوا في خطر. اما بقى سباندام فكان شادد روبن ورايح باتجاه بوابات العداله، وبيطلع التليفون عشان يتصل بحارس البوابه يفتح حاله، ولكنه بالخطا بيطلع الحلزون الذهبي وبيفعل نداء الدمار، وده اللي خلى روبن تتصدم وتقول له انت ازاي تعمل حاجه زي كده. ولما سباندام لاحظ كان مرعوب، وفعلا حكومه العالم بيجي لها بلاغ بنداء الدمار، وقرروا يبعتوا 5 نواب ادميرالات و10 سفن
حربيه لانس لوبي عشان يتم ابادتها من على وجه الارض. وساعتها سباندم بيطلع الحلزون التاني اللي المفروض كان يستعمل له الاتصال وفتحه بالغلط وهو بيتكلم مع روبن. وبكده كل اللي في انس لوبي سواء كانوا مارينز او CP9 او طاقم قبعه القش كانوا سامعينه عن طريق مكبرات الصوت، وسمعوه وهو بيتكلم مع روبن وبيقول لها انا فعلت نداء الدمار بالغلط وما عدتش اقدر الغيه. فروبن بتقول له طب وجنود المارينز اللي في انس لوبي كده هيموتوا. فبيقول لا مش مهم، انا كده كده هاخدك واعدي من بوابات العداله، مش مهم ايه اللي يحصل ليهم. ولما الجنود سمعوه بيقول حاجه زي كده عرفوا انه هيضحي بيهم، فطلعوا يجروا عشان يغادروا انس لوبي باي طريقه. وفي الوقت ده النجارين وعائله فرانكي كانوا مربوطين بالحبال بعد ما تم محاصرتهم وهزيمتهم من المارينز وما كانوش عارفين يهربوا ازاي. اما بقى CP9 لما عرفت ان نداء الدمار اتفعل قررت تخلص على طاقم قبعه القش بسرعه عشان يلحقوا يهربوا ويروحوا لبوابات العداله. نرجع تاني للوفي اللي لوتشي بيقول له لو عايز تروح لروبن لازم تعدي من الباب اللي ورايا ده، وده اللي خلى لوفي يشتبك معاه وحرفيا هما الاثنين كانوا اقوياء جدا. وكل ما لوفي يضرب لوتشي ويروح عند البوابه عشان يلحق روبن لوتشي بيقوم ضربه وحرفيا لوفي ما كانش عارف يتغلب عليه ازاي. وفي الوقت ده الجده كوكورو بتلاقي تشيمني وبتقول لها انت كنت فين، فتشيمني بتعرفها اللي حصل وبتعرفها موضوع الممر السري. نرجع من تاني النامي اللي كالفا كانت بتيجي من وراها وبتمسكها، والمره دي بتخلي كل جسمها يبقى ناعم جدا زي الصابونه بالظبط، وده نفس اللي عملته مع سانجي لو تتذكروا. وطبعا نامي ما كانتش عارفه تقاتل ولكنها بمساعده العصايه بتاعتها بتعمل اسلوب سراب، وده اللي خلى كاليفا مش عارفه تلاقيها. واللي زاد الطين بله بالنسبه لكاليفا ان تشوبر بيدخل عليهم وهو في الحاله بتاعته دي. وطبعا مش محتاج اقول لكم ان طول المده دي زورو واوسوب كانوا بيعانوا جامد جدا قدام كاكو وجابرا، وكل ده طبعا بسبب اصفاد البحر اللي ربطهم ببعض. نرجع من تاني النامي تشوبر ما بيعرفش يميز ما بين صديق او عدو وبيهاجمها، وقام شايل البانيو اللي كان في الاوضه ومليان ميه ومكسر بيه الاوضه وراميه بره الاوضه، فبيقع فوق سانجي. وحرفيا تشوبر كان خارج السيطره ولكنه بيخرج بره الاوضه. فساعتها كاليفا بتهاجم نامي ولكن نامي قدرت تتفادى الهجوم وبتبص على رجليها اتلات رجل من رجليها رجعت لطبيعتها، وده لان في ميه جت عليها، وده اللي خلى يجي لها فكره. ولكن كاليفا مش بتديها فرصه وبتنهال عليها بالضربات، بس نامي بتستخدم عصا الطقس بتاعتها وبتعمل سحب فيها وبتخلي الدنيا تمطر، ولما الميه بتيجي عليها بترجعها لطبيعتها مره تانية. وبتستخدم اسلوب السراب وبتعمل 5 نسخ سرابيه منها ولكن واحده بس هي الحقيقيه. وساعتها نامي بتهاجم بكميات كبيره جدا من البارك، وكاليفا ما كانتش عارفه تحدد الحقيقه ما بينهم وبتتصاب اصابه خطيره جدا. ممتاز نامي. وساعتها كاليفا بتغضب وبتهاجم نامي ولكنها كانت بتهاجم السراب، وده اللي خلى كاليفا تحيط نفسها بالفقاعات مره تانية وتعمل شلال من الفقاعات باتجاه نامي، ولكن نامي وباستخدام قوه الرياح بتقدر تهرب منها، ولكن نسخ السراب بتاعتها بتتدمر وكاليفا بتقدر تصابها في كتفها، ولكن نامي بتقول لها انت وقعت في الفخ بتاعي لان بيكون في سحابه وراها. وساعتها نامي بتأمر السحابه دي انها تخلص على كاليفا وبتعمل كده. ممتاز. وبكده عدو تاني من السيبي9 تم القضاء عليه. وعلى الجانب الاخر القتال كان محتدم جدا ما بين لوفي ولوتشي، وده لان قوتهم مش عاديه، دول اتنين من اقوى المقاتلين في العالم. بس برضه لو لوفي ما قدرش يفتح الباب ويلحق روبن الاوان هيكون قد فات. وفي الوقت ده فرانكي بيوصل عند نامي وبيقول لها نعمل ايه مع تشوبر، لو فضل كده هيموت، لازم نلغي التحول بتاعه. انا عندي فكره. واثناء ما كان زورو واوسوب مش عارفين يعملوا ايه مع كاكو وجابرا تشوبر بيكسر الحيطه وبيدخل عليهم وكان فقد السيطره تماما، ولكن في نفس الوقت ده واضح عليه ان تعبان وبيموت. بس ساعتها فرانكي بيجي وبيقول لهم ابعدوا انا هاجمت شوبر، وطلع كميه كبيره جدا من الهواء وبيطيره وبيوقعه في الميه وبينطوا وراه. وساعتها نامي بتيجي بعد ما اخذت المفتاح رقم 2 من كاليفا المهزومه وبتفك اصفاد البحر عن زورو واوسوب، وساعتها زورو بيقول لهم استعدوا للموت. وفي الوقت ده روبن كانت بتهرب من سباندم قبل ما يدخلها بوابات العداله، وده اللي خلى سباندم يغضب ويستعمل فرانك فريد ويطعنها في ظهرها، وبعد كده بيروح عشان يمسكها. وفي تلك الاثناء تشوبر بيرجع لحجمه الطبيعي بعد ما فرانك نزله في الميه، وده لان الميه بتبطل مفعول فكه الشيطان. واثناء ما كان فرانك بيطلع الميه من جسمه تشيمني بتيجي وبتقول له تعالى علشان اوريك ازاي تروح لبوابات العداله. وساعتها فرانك بيسيب تشوبر مع الجده كوكورو وبيروح عشان يحصل روبن، وبيكون معاه المفتاح 3 و4 اللي نامي اديتهم له، وبنعرف ان وهي بتديهم له بتقول له كده كده مفيش طريقه نعرف نخرج منها من انس لوبي الا اننا نتقدم لقدام عند بوابات العداله، لان كده كده هيتم تدمير انس لوبي بالكامل. نرجع بقى للوقت الحاضر. زورو بدا يشتبك مع كاكو الزرافه والقتال كان صعب جدا، واثناء ما هم بيتقاتلوا جابرا بيخدع اوسوب وبيقول له تعالى خد المفتاح رقم 1 بتاع روبن، انا خلاص زهقت من القتال. ولكن لما اوسوب قرب علشان ياخد المفتاح بيسيب اصابه خطيره جدا، وقام قايل له انت ازاي تصدقني، انا الذئب بخدع دايما فرستي. ولما اوسوب فكر يهاجمه بيختفوا وبيجي من وراه وبيضربوا ضربات قويه جدا، وقام ماسكه من رقبته وقرر يقتله. وطبعا زورو مش هيعرف يساعده لانه بيقاتل كاكو، ولكن في اخر لحظه سانجي بيجي وبيضرب جابرا ضربه قويه جدا في وشه، وساعتها الكل بيكون مصدوم. ايوه يا اصدقائي سانجي رجع مره تانية. نامي بتقول له انت ازاي رجعت لطبيعتك، قال لها لما الباني وقع عليا ازال مفعول الصابون. وساعتها اوسوب بيقول له انا اسف يا سانجي علشان ما قدرتش
قدرتش اغلبه. فبيقول له ما تعتذرش، في حاجات انت تقدر تعملها انا مش هقدر اعملها، بس الاهم من كده اننا دلوقتي لازم ننجز لان بوابات العداله فتحت خلاص، ولو روبن دخلتها مش هنعرف نرجعها تاني. وفي تلك الاثناء القتال كان لسه على اشده بين لوفي ولوتشي، ولوفي ما كانش عارف يتصرف معاه ازاي، وكان لسه فرانكي بيجري في الممر عشان يلحق روبن. وعلى الجانب الاخر عمليات الاخلاء من قبل المارينز كانت شغاله، ولكن قطار البحر اتملى على الاخر وبقيه الجنود مش عارفين يغادروا الجزيره ازاي. اما بقى النجارين وعائله فرانكي فباولي بيقدر يحرر نفسه ويحررهم، وبعد كده كلهم قرروا يهربوا من انس لوبي ويسيبوا طاقم قبعه القش هم اللي يتصدوا للاعداء، وده طبعا بسبب نداء الدمار. نرجع تاني لسانجي اللي بيقرر هو يقاتل جبرة ويخلص عليه، وبيقول لاوسوب زي ما قلت لك روح اعمل اللي انا مش هقدر اعمله علشان تنقذ روبن. وساعتها سانجي بيستغل تشتت جبرة وبيضرب ضربه قويه جدا، وكل ما جبرة يهاجم سانجي بيتفادى هجومه وبيطلق عليه وابل من هجمات الارجل لحد لما طيره ولزقه في الحيطه، وده اللي خلى جبرة يعمل خدعه المفتاح مره تانية، وضحك على سانجي وقال له خد المفتاح رقم 1 اهو، هو ده اللي هيفك قيود روبن. في الحقيقه روبن دي تبقى اختي الصغيره، وانا وهي كنا بنحب بعض وبنتمشى على البحر مع بعض لحد لما سباندم جه وخدعني واخد روبن مني، وده اللي خلاني اقرر انضم للحكومه علشان اقدر انقذها، وعشان كده بديك المفتاح دلوقتي. وفعلا سانجي كان راح ياخد المفتاح، ولما جبرة جاي يهاجمه ضربه وقال له ده لو طفل ما يصدقش القصه بتاعتك. وفي الوقت ده القتال كان مولع بين لوفي ولوتشي، جمجم الرشاش، جمجم الصوت، جمجم الرمح، ولكن بدون اي فائده. لوتشي قوي جدا. نرجع تاني لسانجي بعد ما اخد المفتاح من جبرة كان غضبان على الاخر وبيستعمل اسلوب جديد وبيتحرك بسرعه وضرب سانجي ضربه قويه جدا، وبعد كده بيطلق عليه وابل من الهجمات، وطبعا سانجي كان مصاب، ولكن ساعتها بيقوم يقف وبيقول له جه الوقت اللي انا اقتلك. وبعد كده فضل يلف لفات قويه جدا زي النحله بالظبط، وبعد ما خلص لف رجله كانت بتشتعل حرفيا. الهجوم ده اسمه رجل الشيطان، وبسرعه البرق بيضرب جبرة ضربه قويه جدا في بطنه بيطيره بعيد. ومش كده وبس، ده كان بيتحرق كمان وبيكمل عليه الهجوم، ولكن جبرة بيتفادى الهجوم بسرعه وبينزل من فوقيه وبيهاجمه، وبيتضح ان سانجي كان عاوز كده علشان يخلص عليه برجل الشيطان. ضربه واحده بس قويه بترزعه في الارض وقضت عليه مره واحده وللابد. اما بقى روبن فسباندم كان بيشدها من دماغها وطلعوا من النفق خلاص، ودلوقتي فاضل بس ان الجسر يفتح ويعدوا من بوابات العداله. وفعلا الجسر بدا يفتح، وسباندم بيقول لها استعدي عشان اول ما تعدي هيكون الجحيم بالنسبه لك. وفي الوقت ده فرانك بيوصل للاوضه اللي فيها لوفي، فلوفي بيقول له سيبني انا قاتل لوتشي وروح انت انقذ روبن. وعلى الجانب الاخر القتال كان محتدم جدا ما بين زورو وكاكو، هما الاثنين اقوياء بشكل لا يصدق، ولكن زورو بيتفاجئ ان كاكو بيصغر نفسه وبيحاول نفسه لمكعب حديدي بحيث زورو ما يقدرش يسيبه، وبيمطر عليه بعد كده وابل من السهام القاطعه، وطبعا زورو بيتصاب اصابات خطيره جدا. وبعد كده كاكو بيضربه ضربه قويه جدا، ولكن زورو بيقوم مره تانية وبيقرر مش يستسلم، وبيستعمل تقنيه السيف الواحد غناء الاسد، وبيهاجم كاكو وبيصيبه، ولكن كاكو بيقول له انا جسدي حديدي، وده اللي خلى زورو يضخم عضلاته علشان يقدر يقطع الحديد، وفعلا بدا يلتحم مع كاكو، والمره دي كان اقوى منه وطيره بعيد. اما بقى بالنسبه للوفي ففرانكي قرر يستغل ان لوتشي بيشتبك معاه ويروح هو ينقذ روبن، ولكن لوتشي بيضرب لوفي وبيروح يوقف فرانكي. نرجع من تاني لزورو وكاكو، كاكو بيغير شكله وبقى اقوى من الاول وزورو مش عارف يكسبه، ولكن ساعتها زورو بيستخدم هجوم اعصار التنين وده اللي خلى كاكو يطير لفوق، ولكن المره دي بينزلوا معاه سيفين والمعركه بتستمر ما بينهم، والمره دي زورو بيقوم قايل اسلوب السيوف الثلاثه هجوم النمر، وحرفيا هجماته بقت اقوى اضعاف مضاعفه، وطبعا كاكو مصدوم من القوه دي، ولكن بعد كده بيطلق وابل من الهجمات على زورو وبيضربه ببطنه ضربه قويه جدا وبينهال عليه بضربات كتير جدا باستخدام راسه، وبعد كده هما الاثنين بدا يشتبكوا مع بعض بالسيوف، ولكن زورو بيتذكر روبن وده اللي خلاه يغضب على الاخر وبيقول له كاكو انا هدفعك الثمن. فكاكو قرر يهاجم باستخدام الهجوم الدوار اللي كان استخدمه قبل كده، ولكن زورو بيقوم قايل الروح الشيطانيه السيوف التسعه، وشكله بيبقى مرعب وبيبقى عنده 3 رؤوس، وبيصد الهجوم بتاع كاكو بكل سهوله، وباستخدام ايديه التسعه بيخلص على كاكو باستخدام ضربه ضباب الفضه الواحده. ممتاز يا زورو، حقا انه شيطان. وبكده عدو كمان من السي بي 9 تم القضاء عليه، وبكده فاضل واحد بس واللي هو لوتشي، وبعد كده زورو بياخد المفتاح منه واللي بيكون المفتاح رقم 5، وساعتها سانجي بيجيله وزورو بيديله المفتاح. وفي تلك الاثناء عائله فرانكي والنجارين كانوا بيحاولوا يهربوا من انس لوبي، والجدير بالذكر ان العملاقين كاشي واويمو كانوا شايلين الكينج بول سودوم وجومورو. اما بقى روبن فسباندم كان بيتواصل مع الحراس وبيقول لهم تعالوا استقبلوني قبل ما نعدي بوابات العداله، وحرفيا روبن كانت مرعوبه وكانت بتحاول تهرب من سباندم وبتطلع تجري، ولكن سباندم بينط فوقيها وبيلحقها قبل ما تنط في الميه، ولكن لما جه يشدها بيتفاجئ انها ماسكه باسنانها في الجس وعمال يشد فيها، ولكنها مصممه بتقول جوه نفسها انا مش عاوز اموت، ارجوكم حد ينقذني، لوفي انت فين؟
نرجع من تاني لوفي اللي لسه كان بيتضرب من لوتشي، ولما فرانكي بيهاجم لوتشي بكل قوته تفاجأ ان الضربات ما بتأثرش فيه وده بسبب جسده الحديدي، وساعتها لوتشي بيهاجم فرانكي، ولكن كلنا بنتفاجأ ان لوفي بيستخدم جير 2 او المستوى الثاني وبيطير لوتشي حرفيا، جسمه كان بيولع يا اصدقائي، وقام قال لفرانكي روح بسرعه ورا روبن، بس ساعتها لوتشي بيطلق العنان لقوته وبيستخدم فاكهه الشيطان، ولكن لوفي بيضربه ضربه قويه جدا وبيطيره، ولما لوتشي بيهاجمه بيختفي وبيجي من وراه وبيضربه مره ثانيه، وساعتها فرانكي بيقدر يفتح الباب وبيروح عشان ينقذ روبن، فهل يا ترى هيقدر ينقذها؟ وهل يا ترى لوفي هيقدر يهزم لوتشي؟ وفي الوقت ده لوتشي بيقول لنفسه ما كنتش اتوقع ان لوفي قوي كده. اما بقى بالنسبه لسباندم فالسفينه اللي فيها الجنود جت اولا عشان يحيوه وثانيا عشان يبحروا من بوابات العداله، وفي الوقت ده سباندم كان بيشد روبن بالحبل وده بسبب تعنتها، وبيقول لها انا نسيت اقول لك حتى لو حد جه عشان ينقذك فانا حاطط قنبله على السلم هتنفجر فيه، وبدا يشدها ويطلع يجري باتجاه الجنود والسفينه، ولكن وهو ماشي بيقول لها خليني اقول لك على سر انت ما تعرفهوش، من 20 سنه في اوهارا اللي فعل نداء الدمار سبانداين واللي يبقى بابايا، وهو ده اللي هيحصل لاصدقائك دلوقتي. وساعتها روبن بدات تتذكر كل حاجه وتذكرت كل اللي ماتوا بسبب القذر سبانداين، وسباندم بيقول لها انا هكمل اللي ابويا عمله، لكن روبن بتعيط وبتقول له انا عاوز اعيش، وإذ فجاه بيسمع صوت انفجار وفرانكي بيقع من فوق الجسر في الميه، وساعتها سباندم بياخد روبن وبيطلع يجري بسرعه. هل هي دي النهايه؟ لو روبن عدت من البوابه دي خلاص كده، ولكن في اخر لحظه قناص محترف بيضرب سباندم ضربه قويه جدا، ومش كده وبس ده الجنود بدأوا يتساقطوا واحد تلو الاخر. ايوه يا اصدقائي انه اوسوب واقف فوق برج القانون وبيقتنص الاعداء، وبكده بنفهم لما سانجي قال له اعمل اللي انا ما اقدرش اعمله كان معناه ايه، وساعتها روبن بتطلع تجري ولكن سباندم بيؤمر الجنود باطلاق النار، ولكن الطلقات مش بتوصل لها، وده لان فرانكي جسمه من المعدن وتصدى لكل الضربات، وساعتها اوسوب بيتصل بفرانكي وبيقول له في شنطه موجوده تحتك انا رميتها لك فيها كل المفاتيح، شوف انهي مفتاح بتاع روبن وافتحه، وطبعا سباندم كان مصدوم انهم حصلوا على كل المفاتيح، يعني معنى كده ان تم هزيمه جميع السي بي 9. المهم فرانكي بيفتح اصفاد البحر بتاعت روبن والكل بيبقى فرحان، وروبن بتستعد للقتال مع فرانكي وباستخدام قدراتها بتدي 300 قلم لسباندم، والله ابن حلال ويستاهل، ولكن في الوقت ده نداء الدمار بدأ بالفعل، وساعتها زورو وسانجي بيقولوا لاوسوب انزل بسرعه عشان الهجوم بدأ، ولكن ما بيكملوش الكلمه وبيتم نسف دار القانون بالكامل، ومش عارفين ايه اللي حصل لاوسوب، ولكنه الحمد لله بيقع قدام سانجي وزورو سالم مسلم. نرجع تاني لفرانكي اللي قرر هو وروبن يشتبكوا مع سباندم والجنود بتوعه لحد لما بقيه الطاقم يجي لهم، وبنعرف ان الخطه كالاتي هيستنوا لما بقيه الطاقم يجي لهم ويسرقوا السفينه الخاصه بسباندم ويمشوا من المكان ده، وفعلا روبن وفرانكي كانوا عاملين شغل عالي جدا في القتال، حرفيا كان بيعذبوا جنود المارينز، وطبعا سباندم كان مستشاط غضبا ولكنه بيطلب الدعم من الحلزون اللي معاه. وعلى الجانب الاخر القتال كان مشتعل بين لوتشي ولوفي، وكان واضح ان لوفي متفوق في القتال، ولكن استخدام جير 2 بيأثر على النفس بشكل كبير، وبعد عده الشبكات لوفي بيرجع للوضع الطبيعي، وساعتها لوتشي بيقول للوفي انا مش عارف انت بتقاتل ليه، كده كده نداء الدمار هيقتل كل اللي في انس لوبي، يعني كل اصدقائك هيموتوا، والطريق الوحيد للهروب هيبقى من طريق النفق ده او بوابات العداله، واحتياطي انا اسد النفق دهوت، وبيعمل هجوم وبيخلي الميه تتدفق في كل مكان، وفعلا في الوقت ده نامي وتشيمني والجده كوكورو وزورو وسانجي واوسوب كانوا ماشيين في النفق وبيتفاجئوا ان الميه غرقت النفق كله. اما بقى فرانكي فالدعم بتاع سباندم كان وصل له هو وروبن، وحرفيا هم تعبوا من القتال ومش قادرين يتخلصوا من العدد الكبير ده، وطبعا في الوقت ده السفن كانت عماله تقصف انس لوبي بالكامل، وعائله فرانكي والنجارين والعمالقه مش عارفين يروحوا فين ولا يتصرفوا ازاي، الوضع عمال يزداد من سيء لأسوأ، 10 سفن حربيه و5 نواب ادميرالات. ايوه يا اصدقائي هو ده نداء الدمار، وساعتها الفوضى حلت في كل مكان، والمارينز اللي كانوا حوالين سباندم سابوه وطلع يجروا لانهم خايفين اصل يتم قصفهم، فبيقول لهم ما تخافوش انا رئيس السي بي 9 مش هيتم قصف الجسر طول ما انا موجود فيه. وفي الوقت ده روبن كانت بتعاني من حاله نفسيه شديده جدا لانها تذكرت اللي حصل لها في جزيره اوهارا. نرجع بقى من تاني لوفي، لوتشي بيقول له خلينا نغير مكان القتال لان الاوضه اتملت ميه، وقام رايح لغرفه تانيه موجوده بالاعلى، وطبعا لوفي بيحصله، وساعتها لوتشي بيقول له لو عاوز تروح تنقذ اصحابك روح، فلوفي رد عليه وقال له انا مش همشي من هنا غير لما اقتلك وانا واثق في اصدقائي، والمعركه بتستمر ما بينهم. القتال كان جامد جدا ولوتشي بيضرب لوفي وبيطيره بعيد وبيختفي وبيجي من وراه وكان هيقتله، ولكن لوفي بيلف رجليه عليه بسرعه وبيضربه بايده ضربه قويه جدا، بس لوتشي بيقدر يبعده وبيمسكه بديله من رقبته، ولكن لوفي بيلف نفسه وبيفضل يلف بلوتشي لفات قويه جدا وبيطيره بعيد. بس الموضوع ما خلصش على كده، لوتشي بيطلق هجمات قاطعه من صوابعه وحرفيا لوفي كان بيعاني وجسمه اتخربق، وفي النهايه لوتشي بيطلق عليه هجوم الابره الحارقه واللي بتسيب لوفي وبتوقعه على الارض، ولكن لوفي بيقوم مره ثانيه وقال له جه الوقت
خلاني اوريك جير 3. وبدا ينفخ في صباعه وكميه هواء كبيره جدا دخلت جسمه، وباستخدام هجوم اليد العملاقه جمجم المسدس العملاق بيضرب لوتشي ضربه قويه جدا بيدمر بيه المكان كله، وفي نفس الوقت لوتشي بيطير بعيد. حقا قوه مرعبه. ومن حسن حظ لوتشي انه وقع على سفينه من سفن المارينز، وعلى الجانب الاخر طاقم قبعه القش والجده كاكارو وتشيميني غرقوا بالكامل في النفق، وكان لسه نداء الدمار بيكسف انس لوبي بلا رحمه وبلا شفقه. نرجع من تاني لوتشي اللي بيقوم وبيرجع من تاني لشكله الطبيعي، والمارينز كانوا مرعوبين منه. فواحد من المارينز بيسال نائب الادميرال وبيقول له انا سمعت اشاعات كتير جدا عن لوتشي انه قوي. فالنائب بيقول له فعلا من 15 سنه في مملكه معينه كان في 500 جندي اسروا من قبل القراصنه، وبالرغم من ان ال 500 جندي دول كانوا بيقاتلوا بشجاعه الا ان القراصنه تفوقوا عليهم واسروهم. ولما الملك عرف اللي قائد القراصنه عمله قرر يتنازل عن العرش في مقابل ان ملك القراصنه يعفو عن ال 500 جندي. ولكن في اخر لحظه بيجي مبعوث من الحكومه عشان يدافع عن المملكه، واللي بيكون بشكل غريب طفل عنده 13 سنه، وده اللي خلى الكل يستغرب. ايوه يا اصدقائي هو ده روب لوتشي، وبيعرف من الملك مكان القراصنه وقرر يروح لهم. وفي الوقت ده القراصنه كانت قاعده تحتفل بالنصر على المملكه، ولكنهم بيتفاجئوا ان لوتشي موجود على السفينه، وبيقول لهم انا مبعوث من الحكومه وهقبض على القائد بتاعكم. وطبعا كلهم قعدوا يسخروا منه وقاموا مهاجمينه، ولكنه بيستخدم الجسد الحديدي ومش بيتاثر، وده اللي خلاهم يقرروا يقبضوا عليه وياخدوه كاسير مع بقيه الاسرى بما انه مبعوث من الحكومه عشان يساوموا الحكومه عليه. ولوتشي بيسيبهم يقبضوا عليه وبيودوه للمكان اللي فيه 500 اسير. وبعد ما لوتشي بقى معاهم لوحده إذ فجاه بنتفاجئ ان بدا يقتل فيهم واحد تلو الاخر بلا رحمه وبلا شفقه. حقا انه وحش. وساعتها الاخبار بتوصل لقائد القراصنه، ولما قائد القراصنه راح عشان يتاكد اتلاقى لوتشي قتل ال 500 اسير. قال له انت عملت كده ليه؟ مش انت مبعوث تبع الحكومه؟ قال له لا دول مجرمين في حق نفسهم لانهم ضعاف وسابوكم تأسروهم، وده في حد ذاته جور. وساعتها قائد القراصنه بيأمر بالهجوم عليه، ولكن لوتشي مش بيتأثر، حصل له بس 5 ندبات في ظهره، وبعد كده بيهاجم قائد القراصنه وبيقتله بطريقه بشعه جدا. وساعتها الحكومه من الحادثه دي خلته من اعضاء السي بي 9 بالرغم ان كان عنده 13 سنه بس، وهو اقوى واحد في السي بي 9. المهم في الوقت ده لوفي بيكون جسمه منفوخ وبينط باتجاه السفينه اللي فيها لوتشي، وبيهاجم السفينه باستخدام قوه جير 3 وبيدمرها حرفيا. وساعتها لوتشي بينط وبيتحول للنمر وبيعضه من كتفه، ولكن لوفي بيعرف يتخلص منه وبدا يهاجم. اي نعم قوه جير 3 جباره الا انها بتبطئ لوفي جدا، وساعتها لوتشي بيتفوق عليه في القتال. وفي تلك الاثناء احد نواب الادميرالات بيؤمر باطلاق النار على السفينه اللي فيها لوفي ولوتشي، وده طبعا لانه عارف ان لوتشي مش هيتاثر. وساعتها لوفي جسمه بيصغر وبيطير لبعيد، وبيقول هو ده الثمن اللي لازم ادفعه لاستعمال جير 3، وبيقرر يستخبى لغايه لما يرجع لحجمه الطبيعي. وفي تلك الاثناء عائله فرانكي والنجارين كانوا وصلوا للبوابه الرئيسيه، وفي الوقت ده برضه سباندام كان بيتكلم مع فرانكي وبيقول له سلم لينا روبن، انت ليه بتدافع عنها؟ دي قرصانه، سلمها وممكن اعفو عنك. ولكن فرانكي بيضربه ضربه قويه جدا في وشه، وده اللي خلى سباندام يطلع فرانكي فريد وقرر يقتل روبن، ولكن فرانكي بيتدخل وبيصد الهجوم، وقام قال لفرانكي فريد تراجع ولا هقتلك. وبيقول له سباندام انا قلت لك قبل كده انا واثق في طاقم قبعه القش، كلنا دايما كنا بنسمع عن السمعه الوحشه بتاعت انس لوبي واللي بيروح هناك مش بيرجع، ولكن طاقم قبعه القش ما هموش اي حاجه، وجه عشان ينقذ صديقته وواجه حكومه العالم كلها، وده اللي خلاني احبهم، ودلوقتي بقى هدفعك الثمن بسبب موت توم. وقام شايل فرانكي فريد وقام رازع على دماغ سباندام وخلص عليه مره واحده وللابد. اما بقى بقيه المارينز الموجودين بيطلق عليهم وابل من الرشاش بيخربقهم حرفيا. ولما نيكو روبن تذكرت اصدقائها تشجعت وقالت لفرانكي انا هقاتل معاك. نرجع تاني لعائله فرانكي اللي بيخرجوا من البوابه الرئيسيه، ولكنهم بيتفاجئوا ان في 3 سفن حربيه واقفه قدامهم، وفي نفس الوقت بنعرف ان السفن الحربيه ال3 دول اخذت كل المارينز اللي كانوا موجودين في انس لوبي بحيث ما يموتوش من نداء الدمار، وده لان قطار البحر زي ما انتم عارفين ما كفاش كل المارينز، فالمارينز سابوه وراحوا لل3 سفن دول. المهم المارينز بتقرر تقتل عائله فرانكي والنجارين والعمالقه، وفي تلك الاثناء لوتشي بيقدر يلاقي لوفي وهو حجمه صغير وبدا يهاجمه هجمات قويه جدا ولازقه في الحيطه ورجع لورا واستعد عشان يقتله، ولوفي ما كانش عارف يعمل ايه، خلاص هي دي الهجمه الاخيره لو ما اتصرفش هيموت. وفي اخر ثانيه ولحسن الحظ بسبب هجوم لوفي باستخدام جير 3 رجلين لوتشي كانت متصابه وما قدرش يكمل الهجوم، وفي الوقت ده لوفي قدر يرجع لحجمه الطبيعي وبيقول له خلينا نكمل القتال. اما بقى بالنسبه لطاقم قبعه القش اللي ما كانش عارف يتنفس وهيموت فجاه بيلاقي حوريه بحر بتشدهم كلهم وبتنقذهم، وهي دي اصدقاء الجده كاكارو، وبنعرف انها اصلا كانت حوريه بحر، وطبعا كلهم اتصدموا لما شافوا شكلها. وفي الوقت ده فرانكي وروبن كانوا خلاص سيطروا على السفينه اللي كان سباندام هيستخدمها، ودلوقتي طاقم قبعه القش المفروض يجوا يغادروا بالسفينه دي، ولكن روبن وفرانكي بيسمعوا صوت غريب، وده لان الجده كاكارو بتطلع من البحر ومعاها طاقم قبعه القش وبتحطهم على السفينه، وساعتها كلهم بيصحوا وبيكونوا مش مصدقين ان الجده كاكارو حوريه بحر، فبيقولوا لها انت ازاي حوريه بحر وعندك رجلين؟ فبتقول لهم
لو ما تعرفوش فالحورية بعد ما تعدي 30 سنة الزعانف بتاعتها ينفع تتحول لرجلين وترجع تاني زعانف زي ما هي عاوزة. وفي الوقت ده سانجي بيشوف روبن وبيجري علشان يحضنها، ولكن بيسبقوا نامي وتشوبر وهو بيتدق في الشراع. وبالمناسبة تشوبر ما كانش قادر يتحرك خالص، وزورو قام قايل له انا فاهمك اللي حصل لك بعدين. وبعد كده زورو بيطلع بره السفينة واوسوب بيحصله، وفرانكي بعد كده بينضم ليهم وبيشوف كلهم الدمار اللي حصل لانس لوبي. ففرانكي بيقول لهم هم اكيد ما ضربوش الجسر اللي احنا فيه لانهم لسه عاوزين يقبضوا على روبن، فبيقولوا يبقى معنى كده ان بعد ما يدمروا انس لوبي هيرجعوا علشان ياخدوا روبن ويقتلونا. وبيقرروا يستنوا لوفي لغايه لما يخلص القتال بتاعه عشان يمشوا من الجزيره دي. وبعد كده سانجي بينضم ليهم وبيتكلم مع فرانكو وبيقول له تفتكر العائله بتاعتك كويسه؟ فبيقول له اكيد. وطبعا هو ما يعرفش ان عائله فرانكي والنجارين كانوا بيستعدوا للموت. بس قبل ما يتم اطلاق النار عليهم باولي بيلاحظ ان في حلزون على الارض، فبياخده عشان يقدر يتواصل مع طاقم قبعه القش. وبعد كده بيتم اطلاق النار عليهم. يا ترى هل هي دي النهايه بتاعتهم؟ وفي الوقت ده فرانكي بيسمع المارينز وهم بيقولوا احنا قضينا على كل كائن حي موجود في انس لوبي، حتى عائله فرانكي والنجارين قضينا عليهم. وده اللي خلى الكل يتصدم ومش مصدقين ان كل دول ماتوا بعد القتالات الكتير اللي خدوها مع بعض. وده اللي خلى فرانكي يزعق ويقول بسرعه يا لوفي كلنا مستنيينك اياك تموت. وفي الوقت ده لوفي قرر يستخدم جير 2 مره تانية مع ان ده في خطر كبير عليه، وفعلا بيستخدم جير 2 وبيشتبك مع لوتشي. ولكن المره دي لوتشي طور من طريق قتاله، بس برضه لوفي كان غضبان جدا وكان بيضربه ضربات متتاليه. وده اللي خلى لوتشي يقول له الضربه اللي هضربها لك دلوقتي هتبقى اقوى ضربه عملتها في حياتي. وبيضربه ضربه قويه جدا خلت اعضاء لوفي تتدمر. وفي الوقت ده المارينز بيعرفوا ان لوفي موجود في برج اسفل الجسر، ونائب الادميرال بيؤمر بتوجيه السفن الحربيه لهناك. اما بقى لوفي فبيقوم وبيكمل القتال، واللي زاد الطين بله ان المارينز بيدمروا الجسر. وفي نفس الوقت ال10 سفن الحربيه حصروا المكان كله، والوقت المارينز هتنزل عشان تقبض على روبن. وفي تلك الاثناء وبسبب تحطم البرج طاقم قبعه القش بيقدروا يشوفوا لوفي وبيقولوا له بسرعه يا لوفي احنا كلنا كويسين، فاضل انت بس خلص على اللي قدامك وتعالى يلا لينا، وروبن كويسه كمان. وده اللي خلى لوفي يتحمس وقرر يقاتل بكل قوته. وفي نفس الوقت الطاقم كله كان بيستعد عشان يشتبك مع المارينز دفاعا عن روبن، ولكنهم بيتفاجئوا ان سانجي مش موجود. والمعركه بتبدا فعلا، الاف من جنود المارينز ضد طاقم قبعه القش، حرفيا ملحمه بكل معنى الكلمه. بس هل يا ترى طاقم قبعه القش هيقدر يخلص على العدد الهائل ده من المارينز؟ والكل حرفيا كان بيقاتل. زورو واوسوب وحتى نامي باستخدام الصواعق البرقيه بتاعتها كانت عامله شغل عالي جدا في القتال، وروبن برضه باستخدام الايادي بتاعتها كانت بتقاتل. وفي نفس الوقت ده المعركه كانت على شدها بين لوفي ولوتشي، الاتنين قوتهم جباره. انا اول مره اشوف معركه بالقوه دي، واول مره اشوف لوفي غضبان كده. ولكن للمره الثانيه لوتشي بيستخدم اقوى ضربه عنده وبيدمر اعداء لوفي. القوه المجنونه دي يا لوتشي، وساعتها لوفي ما بيقدرش يقف وبيقع. هل هي دي النهايه؟ وفي الوقت ده اوسوب بيشوف المنظر المرعب ده وبيقلع قناعه ومش مصدق ان لوفي هيموت، وقعد يقول له قوم يا لوفي انت سامعني قوم يلا. وساعتها لوفي بيبص بيلاقي اوسوب مش سوا كان، وده اللي خلاه يتصدم. واوسوب عشان ينقذ لوفي بدا يشتم في لوتشي ويقول له انت يا قطه تعالى وقاتلني انا الخصم بتاعك. وفعلا لوتشي بدا يتعصب وكان راح يقتل اوسوب. وساعتها لوفي قال لاوسوب انت بتعمل ايه؟ اوسوب قال له اسكت انت كده كده هتموت وما انتش عارف تعمل حاجه، يلا يا لوفي قوم اضربه وخلص عليه. مش هو ده لوفي اللي انا عارفه، لوفي اللي انا عارفه مش بيستسلم ابدا، قوم يلا بطل هبل. وساعتها كلنا بنتفاجئ ان لوفي قام فعلا وبيقسم ان هيفوز مهما كلف الامر. وساعتها لوتشي بيغضب وبيضخم حجمه وبدا يشتبك مع لوفي، الاتنين كانوا بيضربوا بعض زي المجانين. وعلى الجانب الاخر روبي ونامي كانوا عاملين دوت عالي جدا في القتال ضد المارينز. وفي الوقت ده بنشوف سانجي وهو بيخش غرفه غريبه وبينزل الرافعه اللي فيها. نرجع تاني للوفي، حرفيا المعركه كانت تقشعر لها الابدان، انا مش عارف مين اللي هينتصر. وفي نفس الوقت ده بنشوف فرانكي وهو بيقاتل احد المارينز، واللي بنعرف انه من مستخدمين فكه الشيطان، ولكن فرانكي بيقدر ينتصر عليه وبيعرف الكل ان المارينز في منهم واكل فكه شيطان. وفعلا زورو كان بيقاتل واحد اكل فكه شيطان الصدى وكان بيعاني قدامه جدا لولا تدخل اوسوب اللي انقذ حياته. نرجع تاني لوفي اللي كان بيقاوم الم جسده ومصمم انه يقتل لوتشي، ولكن لوتشي بيمسكه بديله وبيعمل فيه الضربه القاضيه مره اخرى. لوفي اعضائه الداخليه اتدمرت خلاص، فهل يا ترى يستسلم؟ لا والله، بيصرخ وبيقول انا هقتلك يعني هقتلك. جمجم الرشاش لا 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 لا، اللي انا شايفه ده 1000 ضربه في الثانيه الواحده، وبسبب اني مستخدم جير 2 الضربات كانت بتنزل على لوتشي كانها صاعقه. هي دي نهايتك يا لوتشي. وبعد عده ضربات تم القضاء على لوتشي نهائيا وجسده بيترمي على الارض من غير روح. وساعتها جنود المارينز بيشوفوا المنظر البشع ده وما هماش عارفين مين الوحش اللي عمل في لوتشي كده. لوتشي قائد السي بي 9 اللي كانت الحكومه بتران انه مستحيل حد يهزمه، ولكنه مونكي دي لوفي. وطبعا كل اصدقاء لوفي كانوا فرحانين جدا ان لوفي انتصر. وساعتها نامي بتقول لهم يلا الكل يركب السفينه عشان نمشي، ولكن الكل بيسمع صوت ناس بتتكلم عن طريق الميكروفونات. تفتكروا دول مين؟ ايوه اصدقائي عائله فرانكي
فرانكي والنجارين بتاع شركه جالي طلعوا لسه عايشين، واتضح ان لما المارينز اطلقوا عليهم النيران الطلقات بتيجي في العمالقه ومش بيتاثروا، وبعد كده كلهم بيقعوا في حفره وكان على وشك الموت لولا تدخل نجارين شركه جالي، وباستخدام احبال السفن بتاعتهم عملوا شبكات انقذت الجميع من الموت المحقق. وبيتكلموا مع طاقم قبعه القش عن طريق الحلزون اللي باول تلاقاه، وبيقولوا لهم احنا هنتصرف ونمشي من انس لوبي، ما تشغلوش بالكم بينا، امشي انتم. وطبعا فرانكي كان طاير من الفرحه انهم لسه عايشين، ولكن المشكله دلوقتي ان عدد المارينز كتير جدا، فلحد امتى طاقم قبعه القش هيصمد امام العدد الهائل ده من المارينز؟ واللي زاد الطين بله ان نائب الادميرال بيأمرهم بقصف البرج اللي فيه لوفي، والمشكله ان لوفي مش قادر يتحرك. اوسوب قعد يقول له حاول تقوم يا لوفي، ولكن لوفي قال له جسمي مش بيتحرك. صدمه بكل المقاييس، شكلها كده النهايه. ولكن نامي بتقترح اقتراح، بتقول لهم يلا كلنا نركب السفينه ونروح عند لوفي ناخده ونهرب كلنا. ولكن فجاه بوم، المارينز فجروا املهم الوحيد للهروب. اي نعم سانجي بيجي في الوقت ده وبينقذ كوكورو وتشيمني وتشوبر، ولكن هيهربوا ازاي دلوقتي؟ مفيش سفينه. ومش كده وبس، ده المارينز بدأوا يطلقوا المدافع على طاقم قبعه القش ضربات متتاليه لحد لما حصروهم في برج واحد بس، وما عادش في مهرب دلوقتي. ونائب الادميرال بيدي الامر لقتل لوفي اولا وبعد كده قتل طاقم قبعه القش. لا ما تقولش ان لوفي هيموت، بس استنوا كده، سامعين الصوت ده؟ في صوت غريب، ده نفس الصوت اللي اوسوب كان بيسمعه قبل كده لما لقى حد بيصلح السفينه. تفتكروا ممكن تكون هي؟ ما رضتش تتخلى عنهم بعد كل ده. وساعتها اوسوب بيفهم الوضع وبيقول لروبن بسرعه استخدمي القوه بتاعتك وارمي لوفي في البحر وكلنا بعد كده هننط في البحر. وساعتها الكل بيثق فيه وبيسمع كلامه، وفعلا روبن بتطلع ايادي كتير وبتدحرج لوفي وبترميه في الميه، وبعد كده كلهم بينطوا في البحر. وده لان ميري الذهبيه جت عشان تساعدهم وتنقلهم وتوديهم لبر الامان، وبتتكلم معاهم وبتقول لهم مستحيل اتخلى عنكم ابدا. وساعتها المارينز بيتصدموا لما بيلاقوا ميري الذهبيه موجوده، وبعد كده طاقم قبعه القش بيطلع على ميري الذهبيه وكانوا مستغربين ومش عارفين ايه اللي جابها هنا، ولكنهم فضلوا يشكروها لانها جت وساعدتهم. ولكن مش المفروض السفينه دي كانت اتكسرت، حتى بالاماره كاكا هو اللي كسرها ورماها في البحر. المهم روبن بدات تتكلم معهم وتقول لهم شكرا عشان انتم انقذتموني، شكرا ليكم كلكم. ولكنهم بعد كده قرروا يمشوا بسرعه هروبا من سفن المارينز. وفي نفس الوقت ده بنكتشف ان سباندم الخبيث لسه عايش وبيأمر كل السفن باطلاق النار على ميري الذهبيه، وفعلا بيطلقوا النار، ولكن طلقاتهم ما كانتش بتصيب ميري الذهبيه والسفن بتخبط في بعضها. طب يا ترى ده ليه؟ لان في حد قفل بوابات العداله، وبسبب كده بقى في دوامات في البحر. وساعتها بنعرف ان الشخص ده هو سانجي ساعه لما سابهم وراح ينزل الرافعه. وطاقم قبعه القش استغل الوضع الحالي ده لصالحه. اي نعم كان في قذائف بتصيب ميري الذهبيه، ولكن الطاقم كان بيتصدى لها بيردها تاني على السفن الحربيه. اما نامي فكانت بتستغل الدوامات وبتمشي بسرعه بحيث السفن ما تحصلهمش. ولكن سباندم كان غضبان على الاخر ومصمم ان يقتلهم مهما كلف الامر، ومش متقبل انهم ينتصروا عليه. بس ساعتها جه وقت الانتقام من نيكو روبن، بتطلع ايادي كتيره جدا حوالين سباندم وبدات تقسمه حرفيا لنصين وقتلته بابشع الطرق الممكنه. وساعتها فرانكي بيستخدم القوه بتاعته وطير ميري الذهبيه في الهواء وهربوا من المكان ده. ممتاز. وبكده طاقم قبعه القش هرب بامان من انس لوبي بعد ما انتصروا على حكومه العالم. وفي نفس الوقت ده بنعرف ان نجارين شركه جالي وعائله فرانكي ركبوا قطار البحر وراجعين باتجاه ووتر 7. وساعتها الحكومه كانت لسه عاوزه تطارد طاقم قبعه القش، ولكن الادميرال اوكيجي قال لهم لازم نتقبل اننا خسرنا المعركه دي. وفي الوقت ده ميري الذهبيه كانت ماشيه في البحر ولوفي كان عمال يشكرها وكلهم كانوا فرحانين. وبعد كده لوفي كان عمال بيدور على اوسوب مع انه موجود في السفينه، ولكنه كان لابس قناع سوا كانج، ولوفي وتشوبر الوحيدين اللي مش عارفينه. وبعد كده كلهم كانوا عمالين يتكلموا يقولوا ازاي ميري الذهبيه جت لوحدها في المكان بتاعنا ده، احنا سمعناها بتتكلم معانا كمان. وإذ فجاه بيلاقوا سفينه ضخمه جدا جايه باتجاههم، وطلعت ان دي سفينه شركه جالي عليها ايسبرج وعمال الشركه. وطبعا كلهم كانوا فرحانين ان طاقم قبعه القش نجا من انس لوبي. ولكن وبينما هم فرحانين فجاه ميري الذهبيه بتتقسم نصين، وساعتها الكل كان مصدوم. لوفي قال لايسبرج ارجوك صلحها، انت نجار وفاهم. فايسبرج قال له انا اسف، كده كده السفينه عملت كل اللي تقدر عليه، جه الوقت انكم تودعوها. وبدا يحكي لهم اللي حصل بالظبط. بعد ما طاقم قبعه القش غادر ووتر 7، ايسبرج كان ماشي على الشاطئ وسمع صوت حد بيدق، فلما راح على الشاطئ اتلاقى ميري الذهبيه وهي متضرره جامد، وسمع صوت حد بيقول عشان خاطري انا عاوز ابحر مره واحده بس كمان عشان انقذهم. طبعا ايسبرج ما كانش مصدق ازاي السفينه بتتكلم، وبدا يصلحها فعلا على قد ما يقدر. وبعد ما عمل اللي يقدر عليه قام ماشي، فماري شكرته وقالت له شكرا ليك. وبعد كده الموج بياخدها وبتروح باتجاه طاقم قبعه القش. نرجع للوقت الحاضر، لوفي واصدقائه ما كانوش مصدقين ان ماري جت على نفسها عشان تنقذهم وعشان تشوفهم مره اخيره، لكن للاسف جه وقت توديع السفينه العظيمه دي، وطبعا الكل بيكون حزين. وبعد كده طاقم قبعه القش بيشعل النيران في ماري الذهبيه من اجل توديع
وتضييعها، وكان منظر محزن جدا. السفينة اللي عدت معاهم بكل المغامرات دي. شكرا ليك يا ماري، شكرا عشان عيشتينا واحدة من احسن المغامرات في عالم الانمي. مشيتي بالطاقم في البحر وطرت بيه في السماء واستحملت اللي محدش يستحمله. وبعد كده ميري بدأت تتكلم معاهم وتقول لهم انا اسفة، كان نفسي اقعد معاكم وقت اكتر ونروح مغامرات جديدة. وساعتها لوفي قال لها ده احنا اللي اسفين، انا اسف عشان ما كنتش بسوق كويس، وانا اسف عشان زورو وسانجي كانوا بيكسروا فيكي من غير ما يقصدوا، وحتى اوسوب ما كانش عارف يصلحك. ولكنها بتقول لهم مش مهم، انا سعيدة ان كنت معاكم، شكرا ليكم، وداعا يا ميري الذهبية. وبيمروا يمين على الكلام ده وكلهم بيروحوا الوتر 7. وزورو كان زعلان جدا لان سيفه اتكسر لما كان بيقاتل حامل فكة شيطان الصدى، ودلوقتي محتاج ان يحصل على سيف جديد. وفي نفس الوقت ده عائلة فرانكي بدأت تبني بيتها المتدمر، ولكنهم بيقولوا الطرد اللي فرانكي اشتراه ب 200 مليون بري من السوق السوداء وصل، فبيروحوا عشان يستلموه. اما بقى اوسوف فكان قاعد فوق كاشي وايمو وبيفكر ازاي يرجع لطاقم قبعة القش بعد ما قال لهم انا ماشي خلاص. وفرانكي وايسبرج كانوا قاعدين مع بعض، وفرانكي عرفه انه حرق مخططات بليتون. وفي نفس الوقت بنعرف ان ايسبرج عاوز يخلي مدينة ووتر 7 مدينة عائمة، يعني يعمل لها عوامات بحيث تنجو من اكوا لاجونا القادمة. وفي الوقت ده عائلة فرانكي بتتصل بفرانكو وبتقول له ان الطرد بتاعك وصل، وده اللي خلاه يقرر يروح يتكلم مع طاقم قبعة القش. وفعلا فرانكي بيروح لهم وبيقول لهم عاوز اتكلم معاكم، وبيقول لهم كان في جزيرة الحرب دائما كانت شغالة فيها، وكان دايما بيتم قصف الجزيرة دي، وبالرغم من ان كل الجزيرة تم تدميرها بالكامل الا ان كان في شجرة في الجزيرة ما بتتحطمش، وقليل جدا تلاقي شجرة زي دي في العالم، واسمها الشجرة الاقوى في العالم. الخشب بتاعها مش بيتأثر باي حاجة واسمه خشب الكنز. وانا لقيت جزء كبير جدا من الشجرة دي في السوق السوداء، ولكن كان ثمنه غالي، فلما سرقت منكم ال 200 مليون بري اشتريته بيه، وبعد كل المغامرات اللي احنا قضيناها مع بعض دي كنت عاوز ارد ليكم الجميل، فعشان كده قررت اصنع ليكم سفينة من الخشب الاقوى في العالم، سفينة الاحلام، سفينة قادرة تعبر اي جزء في المحيط، وانا معايا المخططات بتاعت السفينة، فاضل بس اللي انا اصنعها. وساعتها كلهم بيفرحوا وقعدوا يشكروه. وبنعرف ان جولدي روجر كانت سفينته مصنوعة من نفس الخشب بتاع الشجرة دي. وفي تلك الاثناء بنلاقي سفينة كبيرة جدا من سفن مارينز جاية باتجاه ووتر 7، وبنعرف انها سفينة نائب الادميرال جارب، النائب الاسطوري اللي حاصر جولدي روجر اكتر من مرة. دخل شركة جالي ومعاه مجموعة كبيرة جدا من المارينز، وبيروح للاوضة اللي فيها طاقم قبعة القش وبيكسرها، وبيدخل عليهم وقام قايل لهم في رجلين من رجالتي عاوزين يقابلوا مانكي دي لوفي، واللي بالمناسبة كان نايم، فبيروح يضربه في راسه. وبعد كده بيقلع القناع بتاعه، فلوفي بيقول له انت بتعمل هنا يا جدي؟ صدمة بكل المقاييس. نائب الادميرال جارب يبقى جد لوفي، فجارب بيقول له انت المفروض تعتذر لي. بيقول له اعتذر ليك ليه؟ انت طول عمرك وانا صغير كنت بتحاول تقتلني. جارب قال له مين قال لك كده؟ انت قصدك يعني لما رميتك من الوادي، ولا قصدك لما رميتك في الغابة وسط الوحوش؟ او افتكرت لما ربطت فيك بلالين وسبتك تطلع لفوق؟ ده مش عشان اقتلك، ده عشان اخليك راجل بس، وعشان ما كانش عندي وقت ان اقعد معاك وربيك سبتك مع صديق مقرب ليا عشان يدربك انت وايس، وكنت مفكرك هتلتحق بالبحرية وهتبقى قوي ولكنك بقيت قرصان. لوفي قال له انا دايما كنت بقول لك اللي انا عاوز ابقى قرصان، وده اللي خلى جارب يمسكه ويضربه. وبعد كده بيسيبه وبيتكلم معاه وبيقول له انت عارف شانكس صاحبك ابو شعر احمر قوته بقت عامله ازاي دلوقتي، وايه المشاكل اللي هو عاملها؟ هو واحد من الاربعه القراصنه العظماء زي وايت بيرد او اللحيه البيضاء، والاربع قراصنه العظماء دول هم اللي بيتحكموا في النصف الاخير من الجراند لاين، وبيطلق عليهم الاربعه الملوك او اختصارا اليونيكو، ومطلوب يتم القبض عليهم فورا. وبنعرف يا اصدقائي ان العالم في انمي وان بيس فيه 3 قوى عظمى، اولهم هي البحريه، وتانيهم اللي تشيبوكاي السبعه، وثالثهم الاربع قراصنه العظماء او اليونيكو. والثلاث قوى دول بيعملوا توازن في العالم عشان مش ينهار، ولو قوه منهم زادت عن الثانيه العالم هينهار. المهم في الوقت ده زورو بيجي وكان بيشتبك مع البحريه مفكرهم هيقبضوا على الطاقم، وساعتها لوفي راح عشان يفهمه، ولكن بحري شعره بامبا اشتبك معاه وبيستخدم الانتقال الاني كمان، ولكن لوفي بيقدر يمسكه وبيثبته. المهم بقى عارفين ده مين؟ ده صديق لوفي كوبي، والتاني اللي كان بيقاتل زورو يبقى هلامبو لو تتذكروهم، والوقت بقى اقوياء بسبب انهم كانوا بيتدربوا مع جارب طول المده اللي فاتت دي. وبنعرف ان كوبي وهلامبو هم اللي طلبوا من نائب الادميرال جارب لما سمعوا ان الطاقم في ووتر 7 انهم يجوا عشان يشوفوا لوفي. المهم بعد كده نائب الادميرال جارب بدا يصلح الحيطه اللي هو كسرها، وهو بيعمل كده بيقول للوفي انا سمعت انك قابلت باباك حقه؟ لوفي قال له ازاي انا ما اعرفوش اصلا؟ قال له ازاي انا سمعت ان شافك في جزيره لوجو تاون، يبقى اكيد هو اللي ما قالكش هو مين. ولو تتذكروا يا اصدقائي دي الجزيره اللي اعدم فيها جولدي روجر، وفي نفس الوقت طاقم قبعه القش كان موجود فيها ساعه لما باجي المهرج كان عاوز يعدم لوفي، ولكن في اخر لحظه البارك بيضرب في السماء كلها ومنصه الاعدام بتاعها وبيتم تحرير لوفي. وبنعرف ان عمل كده يبقى ابو لوفي واللي هو دراجون او ما يلقب بالثوري دراجون، والعالم كله يعرفه. ولو مش عارفين يعني ايه ثوري، فالثوريين مجموعه من الناس بتحاول عرقله الحكومه او جنود البحريه وبيعرفوا بالجيش الثوري، وقائد الجيش الثوري ده يبقى دراجون، وصنفوه
مصنف من قبل الحكومة إن من المجرمين الأكثر خطورة في العالم، وعاوزين يقبضوا عليه مهما كلف الأمر، ولكنهم مش عارفين. وبعد كده جارب بيقول للوفي بما إنك حفيدي فأنا قررت إن أنا مش هعتقلك على الجزيرة دي، وبما إني جيت هنا عشان كوبي وهيلمبو فاقعد معاهم شوية وأنا أروح أرتاح. وفعلا لوفي بيقعد مع كوبي وهيلمبو وبيكونوا قاعدين على البحر وبدأ يتكلموا مع بعض. وساعتها كوبي بيقول له أنا هقول لك على سر خطير خاص بالبحرية. مقر البحرية الرئيسي عنده سفن تقدر تعبر خلال المياه الهادئة. لوفي قال له ازاي المياه الهادئة دي فيها وحوش بحر كتير. كوبي بيقول له سفن المارينز من تحت بتبقى متغطية بحجارة بحر، والحجارة دي بتطلع طاقة كأنها بحر بالظبط، عشان كده الأسماك في البحر ما بتتعرفش على السفن. وبنعرف ان نامي كانت بتتجسس على محادثة بتاعتهم. وكوبي بيكمل كلامه قائلا الشخص المسؤول عن الاكتشافات المذهلة دي للبحرية اسمه دكتور فيجا بانك. يعني مثلا عارف فاكهة الشيطان اللي انت اكلتها؟ الدكتور ده يقدر يحدد نوع القوة اللي ممكن تحصل عليها من خلال معرفة الفاكهة بتاعتك. ده غير انه ابتكر تقنية جديدة تسمح للاشياء او الجماد باكل فاكهة الشيطان. وبيكملوا كلامهم مع بعض وفضلوا يتذكروا اول مرة شافوا بعض فيها وما الى اخره. وكوبي كان شاكر جدا للوفي بيقول له لولاك ما كنتش هبقى قوي كده، وده لان بسببك انا خليت جدك يدربني انا وهيلمبو كل يوم عشان نبقى اقوياء زيك. المهم بعد كده كوبي وهيلمبو بيودعوا لوفي بيقولوا ليه احنا هنمشي لان ما عادش ينفع نقعد معاك اكتر من كده بما انك المفروض قرصان وانت عدو لينا. ولكن انا عاوز اقول لك على حاجه، انت سمعت قبل كده عن النصف الاخر من الجراند لاين؟ على الجانب الاخر من الخط الاحمر في مكان محدش وصل له قبل كده يطلق عليه اسم العالم الجديد، وهو ده البحر اللي بيحمل الجيل الجديد من الناس. وبيتقال ان الشخص اللي هيحكم البحر ده هيبقى ملك القراصنه. وطبعا لوفي فرح جدا واتحمس وقام قايل له انا واثق ان انا وانت هنتقابل في العالم الجديد. فكوبي بيقول له بالظبط كده، وانا ساعتها هكون ادميرال. وساعتها لوفي بيشجعه بيقول له انت هتقدر تبقى ادميرال. وساعتها كوبي بيشكره وبيمشي وبيسيبه. وبعد كده طاقم قبعة القش بيعمل حفلة غدا، والاكل كان حلو جدا والحفلة كانت على القد. بس بعد كده عائلة فرانكي شمت ريحة الاكل وجت. وبعد كده سودوم وجمرو بيجوا. وبعد كده كاشي واويمو بينضموا للحفلة. وبعد كده نجارين شركة جالي بتيجي هي كمان، وحتى فرانكي جه. وبعد شوية روبن كانت بتستمتع بالمشروب بتاعها، ولكنها بتسمع على الجانب الاخر من السور حد بيقول لها اياك تتحركي. وطلع ان ده الادميرال اوكيجي، وقال لها الصراحة انا كنت مفكرك هتهربي من السي بي 9 وتخوني طاقم قبعة القش. فبتقول له مستحيل اعمل حاجة زي كده. وبنعرف ان الادميرال اوكيجي هو نائب الادميرال كوزان اللي كان من 20 سنة في نداء الدمار في جزيرة اوهارا، يعني اسمه الحقيقي كوزان ولكنه بيلقب باوكيجي. وبيقول لها اخيرا اتلاقيتي مكان تنتمي ليه واللي هو طاقم قبعة القش. انا مش عارف لما سبتك وانقذتك من 20 سنة ده قرار صح ولا خطأ، بس انا عملت اللي ساول صديقي كان نفسه فيه. اتمنى ان انت مش تخذليني. وقام ماشي وسايبها. وساعتها سكان ووتر 7 كلهم بينضموا للحفلة بتاعة طاقم قبعة القش، والحفلة بتستمر بالليل والكل بيبقى فرحان، مشاريب واكل بالجملة. بس مين اللي هيحاسب على الاكل والمشاريب دي؟ وعلى الجانب الاخر عند الخمس شيوخ واللي هم اعلى سلطة في حكومة العالم بيتم ابلاغهم ان شانكس ابو شعر احمر هيروح يقابل ذو اللحية البيضاء. وفعلا وعلى سفينة اللحية البيضاء بنشوف شانكس جاي من بعيد عشان يقابله. وطبعا مش محتاج اقول لكم مدى قوة شانكس، لدرجة لما طلع على السفينة بتاعة اللحية البيضاء الضعفاء في طاقم اللحية البيضاء بدأوا يسقطوا على الارض واحد تلو الاخر، وده لان جسدهم مش مستحمل القوة القتالية بتاعة شانكس. حقا قوة مرعبة. المهم شانكس بيقول للوايت بيرد او اللحية البيضاء انا جبت لك مياه شافية عشان تشفي الجسد بتاعك. وفعلا بيديله قارورة المية واللحية البيضاء بيشربها. وساعتها ذو اللحية البيضاء قام قايل له جولدي روجر وجارب وسينكوكو ما عادش فاضل كتير اللي عارفين العالم الجديد او البحر ده كويس. وانا فاكر كويس يا شانكس انك كنت متدرب في سفينة جولدي روجر انت وصاحبك ابو وش غريب القرصان باجي. فشانكس بيقول له دي كانت ايام بعد اعدام القائد بتاعنا جولدي روجر انفصلنا عن بعض. فاللحية البيضاء بيقول له ما قلتليش ازاي حد قوي زيك يخسر دراعه الشمال. فشانكس بيتذكر لوفي بيقول له انا ما خسرتهاش، انا ضحيت بيها من اجل الجيل الجديد. وبعد كده قام قايل له شايف الجرح اللي في عيني ده اللي عمله لي اللحية السوداء تيتش، وده شخص قوي جدا وكان شغال معاك لحد لما اكتسب القوة الكافية عشان يعمل اللي هو عاوزه، ومستعد دلوقتي يعمل اي حاجة عشان يكون في القمة. فاللحية البيضاء بيقول له قول لي من الاخر انت جاي هنا ليه؟ قام قايل له انا عاوزك توقف ايس، ما عدتش تخليه يروح يدور على اللحية السوداء. انا عارف ان ايس قوي بس ما ينفعش يقاتل اللحية السوداء، يا ريت ما عدتش تبعت حد وراه. ايوه اللحية البيضاء. اللحية البيضاء قال له ازاي؟ اللحية السوداء عمل جريمة لا تغتفر عشان هو كان من الطاقم بتاعي وقتل زميل له، وعشان كده مش هسامحه لان اي حد من الطاقم بتاعي بعتبره ابني. وده اللي خلى شانكس يقول له يبقى جه الوقت اللي انا اقنعك بالقوة. وبدا يشتبكوا مع بعض ومن كتر قوتهم السما اتقسمت نصين. وعلى الجانب الاخر بنعرف انه لم يتم اتهام عائلة فرانكي ولا نجارين شركة جالي بالهجوم على انس لوبي. طاقم قبعة القش وفرانكي بس هم المتهمين، واللي برأ عائلة فرانكي والنجارين هو الادميرال اوكيجي، ومش عارفين هو عمل كده ليه. وفي الوقت ده
فرانكي كان بيصنع سفينه طاقم قبعه القش، ولكن ايسبرج بيجي له وبيقول له انا هنضم ليك وهساعدك، هات ليا مخططات السفينه. ومش كده وبس، ده باولي وبقيه نجارين شركه جالي هيساعدوه بحيث يخلص السفينه خلال يومين. اما بقى بالنسبه لطاقم قبعه القش، في نامي بتفتح الخزنه اللي المفروض فيها ال 100 مليون المتبقيين، بس ما لقيتش غير 1000 بيري بس. فبتقول للوفي هي فين الفلوس؟ قال لها امال انت فاكره الحفله والاكل والمعازيم دول بفلوس منين؟ وطبعا ضربته واديته علقه محترمه. وفي الوقت ده اوسب كان عمال بيفكر ايه الكلام اللي هيقوله للطاقم علشان يرجع، وسانجي كان شايفه وسمعه، وكان لسه فرانكي وايسبرج والنجارين شغالين على السفينه بتاعه طاقم قبعه القش وانجزوا منها جزء كبير جدا. وساعتها ايسبرج بيقول لفرانكي هي دي سفينه الاحلام اللي انت كنت دايما بتحلم انك تبنيها من وانت صغير، وانا ما كنتش اعرف انت ليه بتبني سفن حربيه، ولكن توم كان واثق فيك وكان واثق انك هتبقى نجار ممتاز. وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ايه اللي حصل لفرانكي لما وقف قدام قطار البحر عشان يمنع اخذ توم لانس لوبي، وبعد ما قطار البحر خبطه كان جسمه متصاب بشده ومش قادر يتحرك، ولكن بيلاقي سفينه مهجوره فبيطلع عليها وبياخد منها قطع معدنيه وبيستبدلها باجزاء جسمه التالفه. نرجع لوقت الحاضر، في الوقت ده اوسب كان بيحاول يتكلم مع الطاقم عشان يقول لهم رجعوني، ولكن لما فكر يتكلم مع الطاقم الشبابيك اتقفلت وناموا خلاص. وبعد مرور عده ايام نامي بتقول للطاقم البوصله اشتغلت وبتشاور على الجزيره اللي بعد كده، وساعتها الجده كوكورو بتقول لهم انتم عارفين ايه الجزيره اللي بعد كده؟ الجزيره الجايه هتبقى فيشمان ايلاند او جزيره البرمائيين زي ارلونج لو تتذكروا. المهم الجده كوكورو بتقول لها خلي بالكم الطريق للجزيره دي مليان مخاطر، وده لانكم هتعدوا على المثلث العجيب، اي سفينه بتعدي على المثلث ده بتضيع، ولو لقوها بيلاقوها من غير ركاب، وده اللي خلاهم يتحمسوا للمغامره اللي بعد كده. المهم بعد شويه بيجي اخوات فرانكي وبيقولوا ليهم تعالوا يلا عشان تشوفوا السفينه بتاعتكم خلصت خلاص، ولكن بعد شويه عائله فرانكي بتيجي وبتقول للوفي الحق المارينز زودت المكافآت اللي على راسكم، وساعتها بنعرف ان لوفي باع على راسه 300 مليون، اما زورو 120 مليون ونامي 16 مليون، ولكن تشوبر 50 بيري بس، وروبن زادت من 79 مليون ل 80 مليون، وسانجي 77 مليون، والمشكله الكبيره ان فرانكي وكمان باع على راسه جايزه 44 مليون، وده اللي خلى عائله فرانكي تقول للوفي عشان كده احنا جايين نتوسل اليك ضمه للطاقم بتاعك عشان خاطري، ما عادش ينفع يقعد في ووتر 7 لان لو اتقبض عليه المره دي مش هنقدر نحرره لوحدنا، وهو كده كده نفسه ينضم ليكم ولو مرضاش اجبره بالقوه. فلوفي بيقول لهم انا كده كده ناوي اضمه للطاقم بتاعي، وده اللي خلاهم يفرحوا. المهم بعد كده كلهم بيلموا حاجتهم عشان يمشوا، فزورو بيقول لهم زي ما اتفقنا بالنسبه لاوسب، فلوفي بيقول له بالظبط كده، وبعد كده كلهم بيروحوا عشان يشوفوا السفينه اللي فرانكي عملها لهم، ولكن لما راحوا اتلاقوا فرانكي مش موجود، ايسبرج بس هو اللي موجود، وقام قايل لهم انا هوريكم سفينه الاحلام اللي بناها فرانكي تبع المخططات وممكن تبحر في جميع انواع البحار، وبيكشف الغطاء عنها، وكانت مذهله بمعنى الكلمه، عمري ما شفت سفينه بالروعه دي، اكبر 10 اضعاف من ميري الذهبيه. وبعد كده لوفي بيسال ايسبرج وبيقول له امال فين فرانكي؟ ايسبرج بيقول له ما هواش عاوز يشوفكم، وده لانه واثق انك هتطلب منه انه ينضم للطاقم بتاعك، عشان كده خايف يواجهك وراح يستخبى لان لسه مش واثق من اجابته، مع ان في الحقيقه هو عاوز ينضم ليكم، ولكنه بيجبر نفسه يقعد في ووتر 7 لانه حاسس بالذنب بسبب اللي حصل لتوم، فعشان كده لو انت عاوز تضمه ليك لازم تضمه بالقوه. وعلى الجانب الاخر عائله فرانكي اتلاقت فرانكي مستنيهم عند البيت بتاعهم، فبيقولوا له احنا عارفين انك عاوز تنضم لطاقم قبعه القش، روح يلا معاهم، لكن فرانكي بيقول لهم انا مش عاوز اسيب ووتر 7، وده اللي خلى واحد منهم ينط عليه وياخد الشورت بتاعه، وبعد كده كلهم طلع يجروا، وفرانكي كان بيلاحقهم، وكل ما يمسك واحد الواحد ده يرمي الشورت اللي بعده، واستمر الوضع على هذا الحال الى ان دخلوا المدينه، وفرانكي مش عارف يستعيد الشورت بتاعه، وضرب كل العائله وما عادش فاضل غير واحد بس اللي معاه الشورت، فلوفي بيجي وبيقول له هات لي الشورت بسرعه، وفعلا لوفي بياخده وبيطلع يجري، وفرانكي بيطلع يجري وراه، وده اللي خلى لوفي يرمي الشورت لتشوبر. اما سانجي وزورو فبيحطوا فرانكي في مدفع وبيضربوه باتجاه السفينه الجديده، وساعتها لوفي قام قايل له يا فرانكي لو انت عاوز الشورت بتاعك انضم للطاقم بتاعي، وساعتها اسبرج بيروح له وبيقول له انت امنيتك انك تبني سفينه الاحلام وتسافر عليها مع الطاقم اللي انت هتبنيها له، انت قلت لي كده قبل كده لما احنا كنا صغيرين، لكن اللي منعك الذنب اللي انت حاسس بيه بسبب توم، انا عاوزك ترمي الماضي وراك، هو ده اللي توم عاوزه، انا واثق ان توم سامحك وانا كمان سامحتك، وعدك هنا مش هيغير اللي حصل، سامح نفسك يا فرانكي، عيش حياتك وحقق حلمك. وطبعا فرانكي كان بيعيط، ولكن في الوقت ده زورو وسانجي بيجوا وبيقولوا لوفي في مصيبه، جدك قرر يقبض علينا والسفينه بتاعته اتحركت وبتستعد للهجوم، وساعتها لوفي بيرمي الشورت لفرانكي وبيقول له يلا اركب، وبكده يا اصدقائي فرانكي بقى رسميا تبع طاقم قبعه القش، ودلوقتي بقى معاهم نجار سفن. وفي الوقت ده بنعرف ان اوكيجي اللي كان راكب مع جارب على السفينه هو اللي قال له ان الاوامر بتقول اننا نقبض على طاقم قبعه القش، اما طاقم قبعه القش فكان ماشي قبل ما جارب يلحقه، ولكن الطاقم كان زعلان لان اوسوب لسه ما جاش، فلوفي بيقول زي ما احنا اتفقنا، وبنرجع للزمن لورا يوم وبنلاقي سانجي بيقول لهم انا شفت اوسوب بيفكر في كلام يقوله عشان
يرجع. في البدايه لوفي فرح، ولكن زورو قام قايل له انت عبيط ولا ايه؟ انت هتسمح له يرجع كده بسهوله؟ يعني بعد ما غادر الطاقم بالطريقه دي يرجع له كده؟ لو انت عملت كده انا اللي همشي. لو هو عاوز يرجع ماشي، بس يعتذر ويتوسل لينا اننا نرجعه عشان يعرف ان مغادره الطاقم ما هياش حاجه سهله كده. ازاي هنبقى حاسين بالامان معاه في مغامراتنا القادمه وهو بيتصرف بالطريقه دي؟ وساعتها لوفي بيقتنع بكلامه. نرجع للوقت الحاضر، بنشوف اوسوب بيجري عشان يلحق بالطاقم، وفي الوقت ده جد لوفي وصل والمارينز بيجيبوا له قذائف في ايده وبيرميها على الطاقم. ضربته قويه جدا حتى اقوى من ضربه المدفع، وساعتها الطاقم بيمشي باقصى سرعه واوسوب كان بيجري باقصى سرعته هو كمان لحد لما وصل للشاطئ وشافهم هم ماشيين وسايبينه. اما هم فكانوا بيتصدوا للقذائف بتاعه جارب على قد ما يقدروا. فاوسوب بيقول لهم انتوا رايحين فين؟ استنوني انا جاي معاكم، انا مش غبي عشان اغادر الطاقم. لكن محدش رد عليه، ولوفي وزورو عملوا نفسهم مش سامعين حاجه. وساعتها اوسوب فهم وقام قايل لهم خلاص انا اسف عشان غادرت الطاقم، اتوسل اليكم رجعوني تاني للطاقم. وساعتها لوفي بيمد له ايديه وبيمسكه وبيشده تاني وبيرجعوا السفينه. وبكده رسميا طاقم قبعه القش اكتمل، فاضل بس انهم يخرجوا من الموقف الصعب اللي هم فيه. ولكن الغريب في الموضوع ان زورو رفع الشراع. طب ازاي هم يستسلموا ولا ايه؟ لا والله ده فرانك مجهز السفينه باحدث التقنيات، ولكنهم في الاول بيقرروا يسموا السفينه، وفرانك بيقول لهم ايسبرج سماها خلاص اسمها ساني او ساوزاند ساني، والكل اعجب بالاسم ده. المهم فرانك بيقول لهم انا دلوقتي هستخدم القدره بتاعت السفينه وفي ثواني هنبعد من المنطقه دي. فلوفي بيودع جده وبيودع كوبي، وطبعا جده ما كانش فاهم هم ازاي هيمشوا وهم قافلين الشراع، وده اللي خلاه يغضب على الاخر وقام جايب قصيفه كبيره جدا عشان يرميها عليهم ويخلص عليهم. ولكن في اخر لحظه السفينه بتنطلق كانها صاروخ وبتطير في السماء، وطبعا المارينز كلهم كانوا مصدومين. اما طاقم قبعه القش فكانوا مذهولين بالقدرات بتاعت ساوزاند ساني. وفرانك بيقول لهم هي دي السفينه بتاعتكم الجديده، قادره تعمل اي حاجه، ولو في حاجه باظت فيها اقدر اصلحها بكل سهوله. وفي تلك الاثناء في ووتر 7 ايسبرج بيروح لعائله فرانك وبيقول لهم انا عارف اللي انتوا هتحتاسوا من بعد ما فرانك سابكم، عشان كده تعالوا اشتغلوا معايا في شركه جالي. وعلى الجانب الاخر سموكر كان على جزيره ما، وفي بنت بتجيب له المبالغ المحطوطه على راس طاقم قبعه القش، وساعتها بيتصدم لما بيشوف ان الطاقم الجائزه بتاعته عدت ال 600 مليون، وبيقول كل ده بسبب اللي حصل في نيس لوبي، وبيقسم انه هيمسكهم لما يروحوا العالم الجديد. وفي نفس الوقت ده عند الجيش الثوري دراجون واعضاء الجيش كانوا بيخططوا لخطوتهم القادمه، ولكن دراجون بيشوف المبالغ الضخمه المحطوطه على راس طاقم قبعه القش. وساعتها دراجون طلع بره عشان يشم هوا، قام قايل عيش زي ما انت عاوز يا لوفي، هيجي اليوم اللي هنتقابل فيه. اما بقى طاقم قبعه القش فكان بيحتفل وبيستعد عشان يروح للجزيره اللي بعد كده واللي هي فيشمان ايلاند. وفي تلك الاثناء ذو اللحيه السوداء عرف باللي حصل في نيس لوبي من طاقم قبعه القش، وبنعرف ان ذو اللحيه السوداء والطاقم بتاعه هيروح لجزيره ووتر 7. ولكن ساعتها كلنا بنتفاجئ ان في حد بيقول له استنى يا تيتش انا كنت بدور عليك. ايوه اصدقائي هو ده ايس. وبنعرف ان هما دلوقتي موجودين في جزيره قريبه من ووتر 7 واللي هي جزيره بانارو في الجراند لاين. وساعتها ذو اللحيه السوداء قال له انت بتعمل ايه هنا يا ايس؟ قال له انت هتستهبل ولا يا تيتش؟ انت عارف انك قتلت واحد من طاقم اللحيه البيضاء وانا جاي عشان ادفعك الثمن. فاللحيه السوداء بيقول له ايه رايك تنضم للطاقم بتاعي؟ انا هبقى ملك القراصنه وهحكم العالم، ودلوقتي انا هروح لووتر 7 واقبض على لوفي واسلمه لحكومه العالم. ايس قال له انت عبيط ولا ايه؟ مستحيل طبعا اخليك تلمس شعره من اخويا الصغير، ومستحيل انضم للطاقم بتاعك. وساعتها طاقم اللحيه السوداء بدا يشتبك مع ايس، ولكن طبعا ايس كان متفوق عليهم بسهوله. فاللحيه السوداء قال لهم ما تتدخلوش في القتال، ده اقوى منكم بمراحل. ولكن ساعتها ايس بيهاجمه وبعد كده نزل عشان يتكلم معاه. وساعتها اللحيه السوداء بيقول له انا عارف انك عاوز تقتلني عشان قتلت رفيقك اللي تبع اللحيه البيضاء واللي اسمه ساتشي، بس انا قتلته غصب عني. انا كنت عاوز اخد فاكهه الشيطان اللي معاه، الفاكهه اللي معاه دي كنت بدور عليها بقالي سنين لانها مختلفه عن بقيه الفواكه، عشان كده انضمت لطاقم اللحيه البيضاء لان عارف ان الفاكهه موجوده مع الطاقم بتاعه. واول لما لقيتها قتلت الشخص اللي ماسكها واخدتها، وبالقوه اللي بقت معايا دلوقتي بقيت الرجل الاقوى في العالم. خليني اوريك القوه دي. وبدا يطلع طاقه ظلاميه من جسمه وقام قال لايس انا قوتي هي قوه الظلام، الفاكهه اللي اكلتها دي اقوى فاكهه في الفواكه كلها، دي من سانفيلوجيا ثمره يامي يامي. خليني اوريك القوه دي هتعمل ايه في البلد اللي احنا واقفين فيها دلوقتي. واسفك قسم بالله الظلام بينتشر في البلد كلها وغطى البيوت والاراضي كلها، وباستخدام قوه الجاذبيه الظلام ده بدا يسحب البلده كلها كانها كومه قش لحد اللي ما بقاش منها اي شيء. وبعد كده تيتش بيطلع البلده مره تانية، ولكن المره دي بقت عباره عن كومه حطام. فساعتها ايس بيهاجموا بهجوم ناري، واللحيه السوداء كان بيتألم جدا ولكنه بيسحب النار، وبيقول له ايس الظلام بتاعي يقدر يمتص الضربات والسيوف والنار والبرق وكل انواع الهجمات، لكن ما اقدرش اراوغ واتفادى الهجمات زيكم. بس في حاجه نسيت اقولها لك، الظلام بتاعي بيمتص قوه فاكهه الشيطان، وفعلا بيمسكه بدا يمتص قوته، وقام ضرب قويه جدا في بطنه طياره بعيد. وساعتها ايس بدا ينزف، ولما تيتش بدا يسحب
بيسحبه عشان يقتله، ايس بينقذ نفسه بسيوف من النار في اخر لحظه، ولكنه برضه اتضرب ضربه قويه جدا في رقبته كان ممكن تكسرها له. والوقت بيمر وهما الاثنين انهكوا جامد في القتال، وساعتها تيتشام قايل له انا زعلان اني هضطر اقتلك دلوقتي يا خساره، وبدا يستعمل كل قوته. وايس هو كمان عمل اقوى ضربه عنده، كره كبيره جدا من النار كانها شمس. يا ترى مين اللي هينتصر، الشمس ولا الظلام؟ والاثنين بيتصادموا ببعض. والجدير بالذكر يا اصدقائي ان المعركه دي في جزيره بانارو في الجراند لاين هتكون الشعله لبدايه المعركه العظيمه. فيا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده، والاحداث والمغامرات اللي بتنتظرنا؟ استنونا في الموسم العاشر من وان بيس.